معايا كيما سعيد، كيما ولد عمي سعيد، اكثر واحد وقف معايا. يعني لازم كل واحد تعطيه حقه. عندي ولد عمي سعيد، هذاك اكثر واحد. يا سعيد ما عادش تطلبني يا سعيد. اكثر واحد وقف معايا، اكثر واحد وقف معايا هو، يعني هو واقف معايا وهو اللي يجيب لي في الخدم. على فكرة راني مش انا، هو ال manager، هو اللي يجيب لي في الخدم، هو اللي يكلمني في الخدم، هو اللي يجيب لي في ال publicité يات، هو اللي يجيب لي في كل شيء، فهمتني؟ déjà هو اللي يكلم العباد وانا نخدم صاحبي وكهو، فهمتني؟ سعيد يعني هو اللي شاد لي، وفما عباد اخرين يرحم والديهم مثلا واقفين معايا، اصحابي عباد اخرين واقفين معايا. البارح عم حكيت انا والليا البارح في بنزرت، ميرسي الليا. الليا كلم ولاد حومته قال لهم افرحوا بحمدي العوق، thank you. هذه dédicace لاحلى ليا، احلى ليا واحلى كندا، احلى كندا فيك يا ليا، واحلى الناس بنزرت سايبوني، واحلى الناس بنزرت. déjà فهمتي، البارح كلم ولاد حومته، مشيت لحومته، فرحوا بيا ولاد حومته وحمدوا لها. محبة العباد وكهو خويا، فهمتني؟ محبة العباد صاحبي. وفرح بيا ماريو، ماريو فرح بيا زيد وصاحب ماريو ومومو صاحب ماريو يرحم والديه. البارح شقيت فطروا بحذاه، شقيت الفطر بحذاهم، شقيت فطري بحذاهم، فرحوا بيا البارح، يعني عملوا معايا المستحيل، كل شيء عملوا معايا كل شيء، يعني ما خلوني ناقش شيء. مشيت لبنزرت فرحوا بيا عباد، جمهور غفير صاحبي. مشينا ل restaurant قلبناها الدنيا، قلبناها، فرحوا شقيت الفترة بحلة لا البارح شقيت فترة اي بحذا ماريو ومومو، بحذا ماريو ومومو وصاحبة ماريو، فهمتني؟ شقيت فترة بحذاهم وتبارك الله، تبارك الله ما شاء الله. كلينا شيخنا الشوربة والبري كل شيء كليته، كليت كل شيء صح صح صح، thank you، كليت كل شيء، فهمتني؟ بعد مشينا لبنزرت. مشيت بحذا جماعة الراب، مشيت للاستوديو انا وحمودة، شبع ضحكك حمودة، وزيد نلقى مالك، وزيد نلقى مالك، مالك الفن اللي يمثل مالك هذاك اللي هو، عملنا جو ضحكنا، شبع ضحك على حمودة، فهمتني؟ الحمد لله يا خويا، فهمتني؟ قابلنا عباد كبار. انا حبيت نقابل خسارة، حبيت نقابل حبيت نقابل في بنزرت ما لقيتوش، اسمه الاخر اللي غنى مع الليا الكليب الاخر، اللي غنى مع الليا الكليب الاخراني، يا ربي شكونه؟ اسمه اكل من جرزونة، هذاك اللي رابي مع الليا اكل من جرزونة. احلى غسان فيك يا بنزرت، عندي غسان صاحبي يا هوا، غسان بنزرتي، thank you يا غسان، هذا من اعز اصحاب، من اعز ناس عرفتهم في بنزرت، غسان هذاك، فاهمني؟ غسان هذاك كيف فرح بيا صاحبي، فرح بيا في عفسه ما توقعهاش انت في بالك. اش عملوا لي حسب رايك؟ بسام و جوجمة، اي جوجمة، المرة الجاية نقابل جوجمة ان شاء الله، مش حتى مرة الجاية، هاني راجع لبنزرت بعد 4 أيام ولا قداش، حتى نقابلوا جوجمة ان شاء الله، نقابلوا جوجمة، فاهمني؟ غسان خويا يرحم والديهم، اي فرحوا بيا، حطوني في كرهبة، في كرهبة صاحبي، زوز موتورات من قدام، زوز موتورات من تالي، كرهبة من تالي مرسيدس، كرهبة من تالي، ويزمروا في الكياس، وعبارة ملك، عايشوك كأنك ملك، كأنك رئيس صح، كأنك محمي، زوز موتورات منا وزوز من تالي، يرحم والديهم، فرحوا بيا يرحم والديهم. احلى ناس بنزرت، dédicace لاحلى ناس بنزرت خويا، فاهمني؟ محبة العباد وعقش يخدم. تو شنو ندخل لكم بقوة صحيح، تو ما عادش نفهمكم شيء. يعني كي نقول لكم اني كي حبيت ننجح قلت لكم شي يجي نهار، سياتي يوما، سياتي يوما حمدي العوق شي يولي مثال لتونس. انتم ضحكتوا عليا قبل في ال live في الحومه، وقبل ضحكتوا على الكينج، قلتوا ليه؟ قلت لكم شي يجي نهار شي يولي العوق من اكثر مشاهير في تونس، من اكثر عباد شي تير تيران، وهاو اليوم اللي جينا فيه بالحق. وقلت لكم شي يجي نهار العباد اللي كنت نتفرج فيها شي يولوا صحابي، هاو جا الوقت بالحق ولوا صحابي. ريت الدنيا. قلت لك يجي نهار نتشهر. طلعنا في التلفزه، طلعنا في الراديو، انواع واشكال، هبطوا علي، حكوا علينا الاساطير الكل، الممثلين الكل حكوا علينا، العباد الكل تعرف حمدي العوق، الكل تحب تقابل حمدي العوق، يعني كل بشوي. توا خويا نقتحم ميدان الراب وميدان التمثيل، صح، الراب والتمثيل وبالاخص في الاكشن. على فكرة باش ندخل ميدان الاكشن بقوه، باش ندخل ميدان الافلام اكشن بقوه، باش نبداها بحاجات قصيرة ومن بعد نبدا نترشق بشوي بشوي. خويا اللاعب لا مع حمدي العوق، العوق توا star، يعني ما عادش مشكلتي في ال vues، قداش نعمل vues، فهمتني؟ قداش. على فكره الانستغرام لازمكم تعرفوا حاجه، اللي انا فما عباد عاملين لي virus، فيروسولي الانستغرام. ايش معناتها؟ ولا عندي حاجة يدخلوا لي اكل vérifié، اكل العباد ال vérifié، عباد يعني faux profil، لكن العباد ال faux profil vérifié هيلكو هذاك. علاش ال vues بقت معينه؟ هاك عملت انستغرام احتياطي، عملت انستغرام على جنب احتياطي، على خاطر هم بهايم بهايم جايين مع حمدي العوق. هذاك علاش عباد يعني البغض والحسد. اما مع كل ذلك انا star تو، انا star، يعني ما عادش star، ما عادش نستحق vues. انا مشهور تو كيما تشوف الناس الكل، كيما المشاهير الكل تتفرجوا فيها. حمدي العوق مع الناس هذيك déjà هبطوني في ال publi في ال page نتاع الناس المشاهير. شكون هبطوها à part حمدي العوق؟ اعطيني واحد من اللايفوات هبطوها à part حمدي العوق. ما فما حتى حد هبطوها à part حمدي العوق. مفاريسين ليا الانستغرام، مفاريس مفاريس. هذاك علاش ما حبيتوش تفهموا، ال vues محدوده، ما تحبش تطلع، فهمتني؟ انا star. ادخل هكا، هبطتها المرة اللي فاتت، ادخل ال story تلقاني، تلقى العوق مع المشاهير، حاطينه مع الصنفره، مع ياسين بالقمره، مع فتحي الهداوي، حاطين حمدي العوق. يعني حمدي العوق تو بورجلامو، حمدي العوق مشهور تو، حمدي العوق star تو. ما عادش يهمني تو اللايفوات، عندي خدمتي تو، نهبط لك story، نخدم على روحي. عندك publicité تحب تعمله، مرحبا. ما نخدمش بالغالي، ما نخدمش بالغالي، مرحبا بك تحب publicité. عندي خدمتي تو، تمثيل، باش ندخل ميدان التمثيل، باش ندخل ميدان الراب تو، فهمتني؟ والحمد والشكر. صح، حطوني مع الممثلين المشاهير نتاع تونس الكل. عاوز نزيد نهبط لكم تو story، عاوز نعاود نهبط لكم story تو، فهمتني؟ نزيد نعاود نهبط لكم story، العوق وصنفرة وكلاي وفتحي الهداوي وسي اسمه سامي الفهري، اكل المشاهير نتاع ياسين بالقامة الاخر اللي مثلوا في المسلسل النوردو، الكل ماشي حاطين، حطوا حمدي العوق bien sûr، على خاطر حمدي العوق تو قلب تونس. تعرف منين تدور تلقى حمدي العوق، من تدخل تلقى حد من تونس كاملة تو موقفها حمدي العوق، صح، الاسطورة حمدي العوق. ايش قالكم في فيديو انا وكلاي البارح؟ مش عباد قالوا العوق وكلاي متعاركين، ما يتقابلوش، ما يتقابلوش كلاي والعوق. هاني البارح في باب جديد بحذا كلاي، عملنا جو، عملنا ضحكه، مشيت لحومته، فعملنا جو انا وكلاي، هبطت لكم، فهمني؟ عملنا جو. يرحم والديه مشى شري لي jus d'orange وال citron، قال لي هزهم، خذ لي sachet، فهمتني؟ خمسة دبابز، افرح بي، وقال لي المرة الجاية كي تجي. ما تدريش على الدنيا، يا ريت نجم نقول لك تلقاني في كليب من الكليبات كلاي تو. اش قولك انت؟ تلقاني في كليب من كليبات كلاي، فهمتني صاحبي؟ امشي يمشي، تطور تطور صاحبي، ما عادش تو اعمل الشهرة، يخدم على روحك تو. وما ننساكمش، ونعم تقول احلى شعب العوق، ونحل live ونعاون العباد ونفدلك، ومرحبا يا خويا، فهمتني؟ مرحبا. ايش تمشي تعمل بيه publicité بمليون وبقداش، تجي الحمد العوق نعمل لك سوم، نعمل لك خويا سوم وتفرح وفرحان. انا هو واحد عملت له publicité ما ترشقش، اعطيني اللي عملت له في ال sport شرو سبدريات ولا يعمل لي يجي مرة اخرى يا العوق سبدريات وتبيعوا. اللي عملت له المناقل في ال page نتاعو قاعدين يدزوا عليه العباد يشروا، فهمتني؟ اللي عملت لهم تاع الدبش العباد قاعدة تدز عليه. صاحبي العوق اللاعب لازم مادام اسمي العوق publicité عمله لك العبد الوريلا اللي قدامك، امورك في الجبن. يا عشقك يا قلبي، يا قلبي، ما شاء الله عليك، thank you. تعبت تعبت، الحمد لله الحمد لله كسبت محبة العباد. هاك تشوفوا اي ولاية نهبط فيها هكا العباد. البارح بنزرت ما نجمتش نقعد، بالكراهب جايين بالتاكسيات، بنات ولاد صح، بالكراهب البارح بنات ولاد جايين صح، بالكراهب العباد فرحوا معايا، ضحكوا معايا. راكم شفتوا الفيديو، مشينا restaurant عملنا ضخم، فرحوا بي يرحم والديهم، فهمتني؟ مشيت لسوسة كذلك، احلى dédicace لحنا ناس سوسة برجالها بنساها. احلى ناس سوسة صاحبي، محلاهم. dédicace لاحلى دياء واحلى اذاعة في تونس واحلى اذاعة الكابون، احلى اذاعة واحلى الكابون، فهمتني صاحبي؟ فما عباد، واحلى شمس فهم واحلى كريم الغربي خويا، فهمتني؟ باه مشكلة فما برشا عباد ما حبيتوش تفهموا انتم، برشا عباد ما كومش فاهمين. حكيت انا وكريم الغربي، الحلقة متاعنا نحن اللي فيها انا ومراد، الحلقة متاعنا نحن قال لي من ازبر الحلقات اللي سجلتهم. به هو شي يحب يعمل، ما ينجمش حلقة كيما ذيك اش تعمل ال buzz، حلقة كيما ذيك العباد الكل تستنى فيها، فهمتني؟ ما ينجمش. فما مسلسل النوردو، مسلسل النوردو، مسلسل الفوندو، ومسلسل الاخر التونسي اللي يجيبوا فيه، ما تجيش يعدي لك حلقة موجودة مسلسل الفوندو وماك المسلسل هذاك، يعني ما تنجمش يعني تتفرج هذه تتكسر كابا فاهم، هاي تتكسر الحكايه، تتكسر. شي يحب يعمل، يحب يخليها كي يبدا ما فماش مسلسل من المسلسلات ويهبط لكم. اما عالم غريب، تشبعوا ضحك، تشيخوا ضحك، بالاخص مع حمدي العوق، ملك السهريه. حمدي العوق من الاخر وعلى الاخر، ال king متاع السهريه. يعني كي دخلت الحوار متاع كريم الغربي، انا الجمهور وقف، الوحيد اللي مشى، اللي دخل والجمهور الكل يصرفق ويصيح: يحيى العوق، يحيى العوق، يا العواق، يا العواق. ال virage قلبته، هذا مازالت ما بداتش الحلقه. يا خلي من بعد الحلقة شبعه ضحك صح. كريم الغربي يضحك، سامي الفهري يضحك، الجمهور يضحك، الكل تضحك، حتى من معايا يضحكوا، فهمتني؟ عالم غريب، اقتحام بقوه، محبة العباد، محبة العباد. وين نمشي عندي محبه، وين تمشي حمدي العوق تحطه قالبها تونس، وين عناهي ولاية في تونس تصور انت في بالك محبة العباد، فهمتني؟ ال king متاع السهريه هو كريم الغربي. قال لهم راهو اليوم السهريه كل متعمدة على ال phénomène حمدي العوق. قال لهم تحبوا ولا تكرهوا، تسمعوها في التلفزيون. قال لهم السهريه، oui والله صحيح هاي، قال لهم السهريه راهي الكل مرشوق على حمدي العوق، الملك حمدي العوق. ظاهرة السهرية كل كان نكذب هاكا مراد قدام. قال لهم راهو السهرية كل مملوك على حمدي العوق، والجمهور يسجع كان في حمدي العوق، كل دقيقة يبدا يعيط يصيحوا، بنات ونساء: يا العوق، يا العوق. محبة محبة، العباد يحبوك، حبوك حبوك على spontané نتاعك، على ضحكتك، على جوك، فهمتني؟ واش نرجع لكم زيد ال live بقوة في الليل. Oui، ال live بقوة في الليل صاحبي، فهمتني صاحبي؟ هذا هو حمدي العوق، spontané، نعيش spontané. حبوني العباد، حبوني البوكسرات، كرهوني الفريرات صاحبي، فهمتني؟ ايش علينا اللي يسب هذاك ربي معاه. بالنسبة لي اللي يسب في ال privé ولا يسب في commentaire ما يقلقنيش. اه يا حمدي الصحة يسجل هاي صاحبي، ربي يبقى عليك الستر. thank you يا سوما، احلى سوما، الله يبارك. احلى ايمن فوكس فيك يا قطر، احلى بيتزيري، احلى سعيد، احلى manager سعيد. Dédicace لاحلى لايا، احلى لايا واحلى حومة اللايا. سايم sûr، bien sûr نسيم، بالطبيعة نسيم. لاعب ليه انا مع ربي سبحانه، مع رمضان ما نفهم شيء. بلارج وينو؟ Dédicace لاحلى بلارج. بلارج في السياد، روح بلارج، اما يرجع في السيف بلارج، اما يرجع في السيف بلارج، يرجع في السيف، يرجع في اوت. في بالي شهبط في اوت ولا في جويليا، في اوت ولا في جويليا، فهمتني؟ اللي طلبوني الكل في ال privé bloque، من بعد نكمل ال live bloque، شو نقول لك؟ السلام عليكم، فهمتني؟ بلارج ما هو عنده خدمته، ما هو فما قانون في السياد. Bonjour سليمان، فما قانون في السياد، يعني تاخذ vacances، هو خذا 10 ايام العرس اخته، ربي يفضلها له وربي يسهل له، ويرجع عندهم بعد شهر ولا قداش يعاود، فهمتوا؟ يعاود يرجع. هذيك هي، يحسبك الكلب، تطلب كالكلب. Oui صاحبي، فهمني؟ اما انا ما نعرفش راني وقتاش مروح. انا نجم نروح في رمضان، بعد رمضان، فهمتني؟ ما نعرفش انا، على قريب، على قريب ان شاء الله، كان كتب على قريب مروح، على قريب مروحة، ما نرجع في اوت. فهمني؟ بالله لحظه، خلينا bloquer هذه ونرجع. هاني بلوكيتهم. السلام عليكم. رجعت شعمل كلو bloque. السلام عليكم، سلم على داركم زوز. bloque اللاعب ليه مع كوميتشونغ. Yeah. لاعب ليه مع حمدي العوق bloque. نرجع نفسخك والسلام عليكم. لا تكسر لي راسي، لا نكسر لك راسك. السلام عليكم خوي. 200. إيه هيا متشين. ها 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 لوطا شفما؟ لا زوز يقلقوا فيا، عطيتهم bloque. يخسر ما فهمتش علاش. هاو كلا bloque وينو تو يقلق بالعاني. هاو كلا bloque، شكون خسر؟ هو اللي خسر، ريت هو اللي خسر، يعني جاي في هذيك bloque. اقعد هكاكا تو تيتم، اقعد تيتم تو. يا بودعك، بودع لعمري معك، واللي راح راح طول عمره راح راح، واللي راح من عمري وراح راح راح. احنا ملينا الرجوع، مشي على روحه صاحبي. كان اسمه صاحبي موجود وكان يكومونتي. كان موجود واحد اسمه فلان وكان يكومونتي مسكين، الله يرحمه، إنا لله وإنا إليهم راجعون. ملينا الرجوع. اي صاحبي لاعب ليه مالو ايش يقلق bloque. ها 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 ها. بودعك، بودع العمري معك، فهمتني؟ ريت صاحبي. لا لحظة خل نحط لكم 200. كل حياتي وانت يا احلى ملاك، انت تعلمي. نعطيكم غناية تو cadeau شعب العوق. كما جيش عاملين لي فيريس الانستغرام هذيك راهي ال vues تطلع حتى 4000 5000، اما عملوها retard. العوق يا بدل ماني باش تحكي، ماني باش تحكي فيري. اي يعني عاملين لي مفريس تحكي ماني مش تحكي. اجا منا وذوق البنة. انتي خالي ماني مش تحكي. على هوية سخونة. باعوني عطيتهم اللحمي وانا نعيش معاكم بانارويا، نعيش معاكم بانارويا، انا نعيش معاكم بانارويا، نعيش معاكم بانارويا. حلقي بيك ما حاجتي بكلام، انتو ملت وانتو الدنيا بيك. ايه بانارويا وجيعة ربي مصبرني غني وينزل الرخيص. نتكيف بالبرشا دم الحنينة وحدي. كرهبتي نظيفة راهي، كرهبتي راهي نظيفة راهي جديدة راهي. راني بيستنى نظيفة راهي كرهبتي. حسب الغم الرجلة اللي عندي نظيفة راهي جديدة. باش توصلي لازمك تستنى. استنى خذ الرجلة واسمي ونستنى وانا نعيش معاهم بانرويا. ويقول لك حمدي العوق تسكن في كاروم مربع. بر خدم على روحك يا العوق. وينكم عاد تو؟ هاني في تونس تو. يقولوا لي ترى carreau مربع خلينا ندمغك. وينك عاد؟ مش كنتوا تنبروا في السياد؟ هاك تسكن في carreau مربع. نوريك الفيلا ندوخك تو، نوريك فيلا تعمل برشا فلوس، فهمتني؟ ايجا بابا، ايجا منا ذوق البنة اخوي، ايجا قول يا كرهبتي يا دينتي صاحبي. تو تكلم، حلو فمكم تو النبارة، حلو فمكم تو. وهو نهار السبت ماشي الهوارية، واحلى ناس الهوارية، احلى ناس الهوارية. نزيد نوريك الدار في الهوارية على البحر. ايجوا تو نبروا على العوق، ترى نبر على العوق كما قبل، نبر على حمدي العوق صاحبي. نوريك الدار صاحبي، نوريك دار oui صاحبي، شنو المشكل؟ باش توصلي لازمك تستنى. صاحبي نوريك فيلا تطبخك من برا بركة برشا فلوس. محمد كالون ça va؟ هاي خلينا ايش صاحبي من فوق باك فلوس صاحبي، ندمغك بها صاحبي، هذا صاحبي ندمغك بها الفيلا نتاعنا صاحبي، ها ندمغك بها صاحبي. اشنو ناوي تركب في الكرهبة انت؟ ها صاحبي ندمغك بها صاحبي، ها كرهبة المعلم ريتها؟ اي صاحبي هذه البوليسية بانرويا جديدة، عيش معاكم بانرويا. هاي patron، هاي صاحبي ريت صاحبي، زيد نبر انت. نبر نبر. لا لا حكاية فارغة، نوريك من داخل خير من بعد. خلينا نوريك من داخل من بعد، نوريك العالم من داخل خير. هي من برا بركة تسوي لك فلوس يا خلي من داخل، خلينا ندوخك من داخل. ها سايب عليك من ريق السياد يا العوق. يا العوق هاني وريتك الكرهبة يا العوق. تعيشي بري خدم على روحك، تفيق على روحك يا ولدي. تجيش نحكي لك انا، نجيش نحكي لك هاني نبعث، هاني شنو نعمل ما نعملش، تفيق على وضعك بالله، فهمتني صاحبي؟ عاش نزيد نهزك للهوارية للدار على بحر صح، ورسم ميمتي هاني صايب نزيد تشوفوا الدار على بحر في الهوارية صح. ما لازمش نقول لك انا عملتها، ربي فضل لنا الشيب الله يرحمه بابا، على الاقل كي مات ادخل الله يرحمه صاحبي، فهمتني صاحبي؟ حمد والشكر صاحبي. واحد اللي يبقى عليه الرجال عنده، اللي يبقى عليه الرجال راهو عنده. من بعد عليك لكم live الداخل صاحبي، نوريكم الدنيا الداخل صاحبي. اما عبارة تعيش في مسلسلات مصرية من الداخل، عبارة تعيش في مسلسلات مصرية، فهمتني؟ وربي يسهل الناس الكل، ربي يسهل الناس الكل صاحبي. الحمد لله طفل واحد، الحمد لله 4 بنات والطفل الوحيد، الحمد لله 4 بنات والطفل الوحيد. اخواتي الكل عرسوا، الباقي الكل خذاه حمدي العواق صاحبي. دار في حي هلال، دار في الهوارية، الكهرباء موجودة، وراقي بوراقي صاحبي، نعيش الحمد والشكر. ما نستحق حتى طحان، ما نستحق حتى طحان، بفلوسي هابط vacances بفلوسي، كل يوم نصرف نخرجها 300 250، ورغم ما نشربش لا نسكر لا ودي نخرجها على كرشي، الحمد والشكر. عباد تحبني في تونس، عباد تعشقني في تونس، محبة العباد، فهمتني صاحبي؟ الحمد والشكر. اللي يبقى عليه العباد عنده حمد الله. سيب عليك من الريق تعيش في الغربة، تعال يفيق على وضعك. ايه سنتي ما قديش. يا امي جميل لومك بنتي راسي شاد، يما بغيت نشوفك. قول الحمد لله، انا ديما نقول الحمد لله صاحبي، الحمد لله الحمد والشكر صاحبي. انا ما قلت شيء، من نحكي عاك الحاشيك الناس المسخه، العباد الجرابع، اك الجرابع، فهمتني؟ اك العباد الجرابع، الجرابع هذوكم. انا قاعد نحكي عك الجرابع اللي يتكلموا ورا ظهرك. يجي اتكلم معايا تو، يجي وريني رجلتك دنيتك، سواء بونيا سواء جرام سواء اللي تحب انت. يجي تو هاني في تونس ترى، هاو العوق في تونس، مش كنت قبل وع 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 وع. هاني في تونس تو. وينكم يا خوي؟ البص متاعكم واع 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 ونعمل. وينكم؟ هاني في تونس تو. نعم بو الوقت. هاني اليوم في تونس، ريت محلاني؟ اقعد هكاك نبر. البارح في السويد، هاني اليوم في تونس. هاني في تونس اليوم. غدوة في باريس. الحمد الشط. غدوة في باريس. من بعد تلقاني في السويد. ما تدريش عليه، غدوة في ألمانيا، في سويسرا، في هولندا، ما تدريش علي. وقعد نبر انت هكاك. نبروا من وراء l'écran. وها مالك. حتى ناديني بصح زينك في الحساب. اقعد نبروا هكاك. والله انا قدير سفرة قلبي ومنك راسي شاب زينك فين روحك يما يا عشق قلبي. أو على غدوة عاد، من الغدوة نبدأ نتعلم في ال permis في تونس. ياك هاو يس يعني. من الغدوة نولوا نتعلموا ال permis. عملت وفقة إن شاء الله بقدرة ربي ناخذ ال permis وتبدأ الحياة. الحياة حلوة بس تفهمها. تانانانانا. ولا ليا بارح. مالك اش قولك في الليلة؟ ولد حومتك هاي صاحبي، ولد حومتي. وينك يا مالك؟ اش قالك في السهرية البارح؟ جو اي صاحبي المانيا ما وجيت، عملت ستوكهولم وفرانكفورت بحذا سيكو، فهمتني؟ فرانكفورت انا هبطت لكم متصور في فرانكفورت، لو من بعد عملت فرانكفورت تونس. هاني قلت لكم كريم الغربي ها نسأله، قال لي كي نقول لكم نهبط لكم public، هو قال لي كيش نعديها نقول لك، نقول لك كيش نعديها نقول لك، فهمتني؟ احلى سعيد، احلى manager خويا، قال لي كي نعديها تنقول لك. هو يحب يجيبها مع حلقة ما فماش مسلسل، فهمتني؟ لحظة، شكون يحب نسمع الصوت وين نغني؟ شفتي يا دنيا. اي غنية. في الكليبي ترانسيتي دون دي ماتش نمو ليكيد. اطلع حتى اسمع. اطلع احمد غني، لا اطلع. هاي déjà انا déjà اني هبطتك في الفيسبوك متاعي، اطلع معانا، اطلع غني. فات تقلد الاصوات. هاني طلعتك، اطلع احمد officiel، BS officiel، اطلع. اي يا احمد انت déjà تدخل الفيسبوك نتاعي تلقاني مهبطك في الفيسبوك نتاعي، هاني مهبطك في الفيسبوك نتاعي. قلت لهم الموهبة هذه لازم تقفوا معاه، لازم تقفوا معاه. قاعد نطلع فيك راهو، ابعث ابعث باش نجم نطلعك انت. ابعث احمد وتكلم في العبيد، ما تكلمني انا شو نطلعك يا اخي، تكلم في العبيد. احمد BS officiel ما كتطلع معايا انا، كلمني هاكا بعت لك déjà نطلع فيك، هاك ما تطلعش. انا يعجبك فين نشجع المواهب، راه نشجع العباد. انا قلبي كبير قلبي كبير وولد ناس، يعني قلبي كبير وولد ناس، فهمتني؟ نشجع كي نشوف موهبة نشجعها، كي نشوف موهبة. شنو كاترك فهمت صاحبي؟ انا نشجع العباد اللي عندها في تشجعهم. bon فما برشا عباد، فما برشا عباد يقول لك مثلا هذا شي يجي يطلع عليا، يطلع على ظهري. لا صاحبي، سجل العباد، سجل العباد كيما العباد وصلت الحمد لله، وكان نوصل العباد الحمد لله، فهمتني؟ وقف مع عباد، مش في كل شيء توقف مع عباد، فما بالنسبة معينة، فما حاجات، فما حاجات تقف فيها، فهمتني؟ وفما حاجات bon انت احلى عوق. ميرسي مالك اللي عنده في تافه انت bloque رمضان تو اي لغة تافهة bloque، هز bloque. نسجعهم، هاي نسجعهم، نسجع صاحبي، فهمتني؟ بالطبيعة نسجعوا العباد صاحبي، سجعوا مثلا تحكي عليه كيما السيد هذاك، كيما السيد هذاك عندي الفيسبوك هبط له الاغنية نتاعو في وقت يغني معايا، كي طلع معايا في live غنى العدوية تبارك الله، غنى نوردو، غنى يقلد بالضبط. وهي الزح نادية maladie encore، وهي الزح على نادية صاحبتي زاد مرضت بالكورونا مرة أخرى، وهي الزح. نسجعوا، أي نسجع في العباد موهبة، نسجع أنا سبحان الله. إنسان عنده موهبة ما عندوش شكون يقف معاه، يطلع مع حمدي العوق، ماك تعرف يطلع مع حمدي العوق مراقب من الكتفاس، الفنانين الكل يتبعوا فيه، التلافز، المشاهير الكل موجودة عند حمدي العوق. مش كيما يطلع معاك انت شكون معاك؟ انت شكون معاك؟ معاك علي وفرحات والنجار والخباز. مش كيما يطلع مع العوق، معاه فنانين، معاه التلفزة، معاه المخرجين، معاه برشا حاجات، فهمني؟ يعني صاحبي من كل لحظة يطلبوا واحد خويا تبارك الله عليك، مرحبا بيك، اجا نخدموا مع بعضنا، اجا نخدموا مع بعضنا. هذه هي الحياة صح. فهمني؟ هذه ايش معناتها صح. لازمك تكون بمخك صاحبي، مش هي انستغرام ما حبيتوش تفهموا. هذاك علاش الانستغرام بتاعي انا من اقوى انستغرام في تونس. نحكوا على جماعة اللايفوات، من اقوى انستغرام عليه، على خاطر الانستغرام بتاعي فيه برشا حاجات، برشا انت ما توقعهاش في بالك. تو انسان كي يعمل عند العوق publicité، مش كي تعمل عندي انا publicité، يراقبوه برشا عباد، يشوفوه فنانين، يشوفوه جماعة الراب يلبسوا اللبسه ال hip hop، يحبوا يشوا مثلا، يشوفوه تلافز المخرجين. صاحبي مراقب نتاعي، مراقب صاحبي، فهمني؟ الانستغرام تاعي كاسح ياسر صاحبي، فهمتوا تو واش معناتها؟ مش فايده راهو عندي انستغرام فيه 1000، فيه مليون، اي مليون مليون مليون، اما حبيت تافهة، اشترهم تافهين، اشترهم تافهين، فهمتني؟ اما الانستغرام نتاعي صاحبي هاكم تشوفوا فيه شكون فيه التلفزة جماعة سامي الفهري، كريم الغربي، فيه الفنانين من نورد ومن كل صاحبي، في البرامج طرحة الراديون، الشمس فام، كابون، في برشا موزايكا فام، هاكم تشوف déjà طلعت فيهم انا مهبطين، هم معانا déjà. في حمدي العوق star صاحبي، كلمة من حمدي العوق طلع الفوق جملة، ايش تحب صاحبي؟ في كلمة حمدي العوق قوية ياسر صاحبي. التواضع باهي، التواضع من شيم الإسلام، هذه الكلمة متاعي أنا، التواضع من شيم الإسلام، من شيم الإسلام صاحبي. تو ال groupe دياز هاكا غنوا مع العوق، هاكا غدوة ماشيين للراديون، هاكم استدعوهم جماعة الراديون، وماشي وتكبر الحكاية. يفهم يفهم يفهم، لازمك تفهموا برشا حكايات صاحبي. اللي يغني مع حمدي العوق يتشهر، انا نعطيها لك seguro، اي rappeur مش معروف انا نحط لك seguro، صحيح والله هي بتبيع. اي rappeur تو في تونس الكوته نتاعو طايحة مع حمدي العوق تطلع. وانا شنو نبين لكم هذا مع محرز الجلالي، مع محرز الجلالي، فهمتني صاحبي؟ اي rappeur حمدي العوق صاحبي، مع شكون يغني مع حمدي العوق العباد تتبعه يتعرف، من يكون مش معروف يولي معروف. قوة حمدي العوق صاحبي وقوة لساني. لا اخويا فصايم انا مش فاطر، ما تربيناش على الافطار صاحبي، ما ندخلوش الدار نحن نفطر، فهمتني صاحبي؟ ياو صاحبي ماليش بالك انت. احلى راب حمدي العوق bien sûr صاحبي، ياك تشوف صاحبي كاسح العوق كاسح، تحب ولا تريد او فان دام، العوق فان دام، تريد تحب ولا تشتهي، ولا كيفاش الكلمة، تحب ولا تكره، تحب ولا تكره، صدقني سواء فنان سواء خدمة سواء فيلم، صدقني مع حمدي العوق تطلع الكوته، طلع يا لطيف تطلع. راهي الغنايه بلاد المشومه راهي 3 ايام باش توصل 40,000 تو، 3 ايام، 3 ايام باش توصل 40,000، والرغم يعني مش معروفة يعني، فهمني؟ 3 ايام 40,000، حطها في جمعه شوف قداش توصل صاحبي، قداش تطلع. وهوكا وينهم تو؟ وينهم تو؟ غدوه تلقاهم في الراديو، من بعد الراديو شي يتعرفوا، شبدوا يخدموا خدمة قوية، تلقاهم في العلالي، في العلالي. حمدي العوق صاحبي، اسم حمدي العوق برشا قوة عظمى تو صاحبي. صدقني، تحب ولا تكره، اسم حمدي العوق قوة عظمى، تو قوة عظمى حمدي العوق. أنا غالب، الحمد لله. يا ويا وحمدي العوق يا شميتها في النبارة يا أخوي. تضحك يا منى. نعم، أما حلوة بنزارة البارح، عملت جو ضحك، عملنا جو وسهرنا، فاناتي محليهم، عباد يحبوني، عباد جوني من البلايص الكل، من البنزارة، بنات ولاد، فهمتني زعبي. أحلى سامي الفهري، صعب سامي الفهري، oui صاحبي، ياك معايا في التلفزة يا أخي. أنا كي جيت الكريم الغربي أو كي جاي سامي الفهري، فهمتني صاحبي. والبارح حكيت معك الكوارجي، فما واحد كوارجي حكيت معاه، يا ربي نسيته والله، تنفكروكم. اكيد من احسن الى من حسن الى احسن، اي من حسن الى احسن. قاتل لا بغيتي توصل، قاتل اذا باغي توصل، قاتل اذا باغي توصل، اتعب باش توصل للهدف نتاعك. اعطيني واحد مشهور تو ما يعرفش حمدي العوق في تونس، اعطيني واحد مشهور ما يحبش يقابل حمدي العوق في تونس، سواء تلفزه، سواء رابارات، سواء ممثلين، سواء جوارات، حمدي العوق مطلوب. افهموني ايش معناتها، يعني اسمي كبير تو، الكبير كم انت كبير يا العوق يا ابن الخضراء، كان انت كبير يا العوق، اسمي كبير تو. كنهز الو كلاي، احلى العوق، احلى كلاي، نتقابل الو بسيكو ام، وما نعرفش غدوه ضالش نقابل بسيكو ام او يسكن بحداش، نتقابل بسيكو ام نعمل لكم live، واحلى بسيكو ام، الو بسيكو مرحبا يا العوق، شكون؟ الو ياسين بالقمره، مرحبا حمدي العوق. و déjà وقال لي نعملوا ضربات تحديد مع بعضنا، نعمل ضربات تحديد مع بعضنا في الصاله نتاع كاليفورنيا، كاليفورنيا ولا شكون. اعطيني واحد تلفزه مش تلفزه كي يهز حمدي العوق تليفون يقابلوه. علاش؟ انسان متواضع حمدي العوق، انسان محبوب واسمه كبير تو في تونس، اسمه كبير ياسر العوق في تونس. وكم انت كبير يا العوق يا ابن الخضراء. 1 2 3 viva l'Algérie. انا في الجزائر عندي شعبية في الجزائر. تراب كينج صاحبي، وش نطلع حولكم معايا تراب كينج، واش نعمل لكم live انا وتراب كينج. هنحطوه غنيته تراب كينج، هنحط غنيته تراب كينج. صاحبي انسان متواضع، حكيت معاه في ال privé، ما طلع مع حتى انسان، طلع مع عبد الله. مش نهبط لكم capture من بعد. باهي، متواضع محبوب، على خاطر تفرج فيك، قال لي نتفرج فيك تحت طفل محبوب رجله، فاهمني؟ رجله قال لي، هذه قوة الرجله. ايا كلاي جورج واسوف. ايا كلاي ياو تا يطلع معايا live، شو يطلع معايا live يو ايا كلاي. انا وكلاي بي بي جي احسن تيلمو، احلى كلاي العام سخون قلبي داخل تيلمو، ضمنت بلاصتي في الراب game تيلمو سي في راب كينغ ارماندو دييغو، كلاشينا اللي يحب يبان من هيبات فقاك نغير جبرك باطل مع بنت الساد، حنا كبار عليك حبيبو حاوي ايكو الدنيا سخونة اليوم، نسمعكم كي نحب نجيبو ديسيون كي ميسي تخلف طون كيسي دير لي ميسي انا غير فيك نوصي مكنيسي نطاكلي كيف حدي روسي جيب ستيلو. احلى تراب كينغ يا منين الجاز الاسطور الدولي خلعك مرمي للزم في رابو يهدر عليا كاع حبوسيو داروا عليا الخوف في استوديو يديك تصدي منك سيريو ما تحبسني لا انت لا تيسير ديبوندون وحدي سبونسور عندي دراهمي فوق لي سبونسور غلبوا البيبان صوتي من السور كي تشوفني قلبك كطاحو يتبعوك دارو نفهم باعو يجوني في وجهي تستطاعو ما يهمني صداعو اللي ضربنا له قاعو. نحكي لكم حكاية، نحكي لكم حكاية البارح، اقسم بالله العظيم وهاني صايم، وكان نكذب عليكم معاكم جماعة بنزرة شاهدين، اسألوا ماريو، اسألوا الناس الكل، تقي بالله البارح متعدين بالكهرباء ثلاثة مرات، ثلاثة مرات يوقفونا الحاكم في الكياس، العوق برا مرحبا، نيك تصاوري، نيكو تصاور معايا ونده مرحبا احلى عوق. وكان انا نكذب هاكا ماريو وهاكا مومو وهاكا جماعة، اقسم بالله واني صايم صاحبي، نجوم واحد زوز نجوم صاحبي، الاولى الثانية الثالثة، بالك يتعدى حمدي العوق لين في الاخر مروح قال لي بجاه ربي العوق قبل ما تروح اتعدى عليا العوق، اتعديت عليه، عملنا تصاور محليهم بوليسيه عز الناس محليهم، فدلكنا شوي انا وياهم وحموده وكمالك وجماعه، فدلكنا تك تك وندهنا على روحنا روحنا. فهمني؟ اندهنا صاحبي، يوريك محبة العباد صاحبي. كي طلوا وراق بعد خزر قال العوق بدا يفدلك وين هو كماري، وعطيته المشومه بدا يفدلك، قال لي خويا احلى العوق وقزوا ربي يرحم بوكم. صارت لي 3 مرات البارح، وصارت لي مرتين في سوسة مع بليرج. هاكا بليرج معانا، هاكا بليرج معانا. محبة العباد صاحبي، محبة العباد مع ممثلين، مع حاكم، مع كوادر، مع اللي تحب انت. محبوب العوق، محبوب ولا غالب، يحبوه. ما كبرتيش كيما حبيب، ما خسرتيش كيما حبيب. شكلتو يطلع فيه رابط بحبي لينك ناقص خطر رزق نرجع كرم وفر وسط الرينج سيستم نخرجوا في سترينج ديروا له دبلو باركينج ما لا يسيحوا. القبول ومحبة الرسول. اي صاحبي عندي القبول ومحبة الرسول الحمد لله صاحبي. راكم تشوفوا سجعتكش مرة على الفساد، سجعتكش مرة على حاجة خايبة، نسجع كان على الباهي، ناقف مع العباد، ناقف مع الزوالي. أنا زوالي ونحب روحي زوالي، ما يحبش الزوالي يمشي زوالي على روحه. أنا مزمر ونحب روحي مزمر، ما يحبش المزمر يمشي يزمر. فهمتني صاحبي؟ محبة العباد، محبة العباد، خليك محبوب. نيك freestyle، عندي غناية غدا نبدا فيها، فهمتني؟ تجيكم غناية تحفونة ياسر، فهمتني؟ ان شاء الله، ان شاء الله الشرقون يزيد عندك كل شيء يقول. تلقاني تو مع جماعة الرابرات الكل الكبار، تلقاني في الكليب معهم، bon ما نغنيش، اما تلقاني مع برشا عباد، وبرشا عباد من يكونوا مش معروفين مع حمدي العوق شو ولوا معروفين بقدرة ربي. ناقف شو ولوا معروفين، انا نطلعت شو ولوا معروفين مع حمدي العوق. فما مواهب، فما مواهب في الغناء بالرسمي لازم عباد تقف معاها، mais ما فماش، ما عندهمش الماديات، ما عندهمش الفلوس، لازم شكون يقف معاهم صاحبي، لازم شكون يقف معاهم. يلا صاحبي نتوكلوا على ربي، اعمل الخير وانساه واعمل الشر وتفكروا، فهمتني؟ امونه شختي ضحك يا امونه، شجعوي. عندي الغنية الأخرى ويني؟ Voix dans l'édition. رزق فيصل. تبعونا على قريب، راه على قريب، راه بالحق رانا الايامات هذه نمشي نصور المسلسل قصير، لكن مسلسلات قصار، الاستوارات اكشن وكوميديا. صح الايامات هذه ما نحبش نقول لكم مع شكون، مش نقول لك مع شكون، اما مع واحد معروف وجابوه في التلفزة ويمثل، باش نعمل معاه صاحبك ستوريات الاستوارات القصار، فاهمني؟ شوال تتبعوا العوق على اليوتيوب، مسلسل ان شاء الله على قريب، مش والي بنبدوها بشوي، عمرك ما تدخل بقوة على خاطر الميدان الوحش، تدخلوها بشوي ياك نبدو نطلعوا تك تلقى العوق يطرشق صاحبي، ترشيق على لطيف صاحبي، القوة الكل في الخدمة، قاتل لا بغيتي توصل، اتعب باش توصل للهدف نتاعك. عندي غنايه نبدا فيها غدوه، غنايه في حومتي نبدا فيها غدوه، وعندي ما عارفش نهار السبت، كان كتب نهار السبت نبدا في التمثيل ان شاء الله، نبدا نتقدم في التمثيل. ولا الغلطة المشبع هذا اللي يقولوا به خذ بلوك. ستوري اي المسلسلات القصار، عرفتهم؟ اك المسلسلات القصار هذوك، اك الاستوارات القصار، الاستوارات القصار هذوك، فهمني؟ نبدو بشوية على bloque. يجي يجي وين ماشي؟ bloque صاحبي وين ماشي؟ اضرب bloque وين ماشي؟ ما تعدي مع العوق، ما تعديش مع العوق، تاكل bloque. سوقي ما يمشيش بسوقه، ناوي نطلع. All good. الدنيا كده ولا تكح تكح. يا اعلى شعب العراق يا حتى الفن نبعث العالم النباره بعثهم خويا. عيش حياتك، عيش spontané، عيش مع اصحابك انت بيتك حتى تولي مشهور، عيش نفس التواضع نتاعك، خلي العباد تحبك. خلي نحل الباب سخون اصحابي، نهار نتاع بحر، هاي نمشوا للبحر، فهمتني؟ عيش متواضع كيما العباد صاحبي، عيش حياتك عادي متواضع normal صاحبي، مش العباد تتشهر، مش تتشهر تولي صاحبي تتكبر على العباد. اني مشهور، اني مشهور، يعني ça y est تشهرت، يعني ça y est صاحبي تشهرت ما عادش تكلم العباد. مش حمدي العوق صاحبي، راكم تشوفوا نفس العوق كيما كنت عادي كيما تو مشهور، هي بيدها نفس حمدي العوق صاحبي. الشهرة ما بدلتنيش، العكس زدت حبتني في العباد، فهمتني؟ الشهرة ما بدلتنيش صاحبي، هي نفسها صاحبي، نفس العوق، نفس الرجلة متاع العوق، نفس المحبة متاع العوق، نفس caractère العوق، هي بيدها. العوايق واو زورا بونت العوايق، فهمتني صاحبي؟ هي بيدها صاحبي. هاي نمشي البحر والله وقت ما نعرفش نهار متاع بحر نمشي نضرب غطس. لا حتى نشوف شكون يسوق وننده. يعني عنده كهرباء ما عنديش permis. طلع معاه كمان نبيع ونشري، يعني ما تفهموش قال نبيع ونشري. ما عندكش كلمة زوري، ما عندكش كلمة زوري. عم direct. Bloc، لا بلي ديما ال bloc يخدم. شو ما bloc؟ مع ال bloc. طيب جاي اليوم غازي قال تقابلوا العوق. غازي عيادي ويش يجي؟ جاي اليوم يوصل الأربعة. قبل شقال فترة. يا ليه يمشي شو قتلوا في داره من بعد. تلقاني في قهوة نوردين ولا في قهوة الغادي كلمني. عرفتها وين؟ هاك القهوة الصغيرة ذيك الجديدة اللي عملت فيها أنا الكليب. باهي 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 OK باهي باهي باهي. هاي جيت بطبيعتها عشان نقابلوا غازي العيادي نتاع الكليب، ال joueur نتاع الكليب غازي العيادي. ريت ريت ها كذبتش عليكم، قلتش كلمة أنا باش تعرف محبة العباد. غازي العيادي من الأكثر fan بالعوق. هاي ايش قولك انت؟ غازي العيادي ال joueur نتاع الكلوب من اكثر عباد fan مع العوق. هاو من بعد شي يجي هاك شو يقعد معايا تشوفوا ساعة نحل لكم live يشوف من اكثر واحد يشيخ على لايفات حمدي العوق غازي العيادي، فهمتني؟ هاك شو قال له الجيش يقابل زيد حمدي العوق، فهمتني؟ نمشي نلقاو يجينا هذيك ريت محبة العباد. كنتش نحكي لك نحكي لكمش، قلت لك اسم حمدي العوق تو عنده اسم محبوب، عنده اسم يحب الكل يقابلوه. حمدي العوق phénomène، حمدي العوق ال phénomène، حمدي العوق المسيطر على كل شيء، على التيك توك، على الانستغرام، على الفيسبوك. عطاش نقص وش نحل. عندي على فكرة، على فكرة عندي page فيسبوك، عندي page فيسبوك كان من اقوى باجات في تونس. شنيا ان شاء الله خير الكرتوش. عندي page الفيسبوك نتاعي العوق في تناس من اقوى باجات كان في تونس، من اقرح باجات في تونس، ال page الوحيد اللي في تونس اللي ما تضربش، page العبدوريلا. اش نولي نحل live على الانستغرام وتلقوني زيد في ال page فيسبوك، على ال page فيسبوك زيد. عندي page فيسبوك العوق في تناس، وعندي اللي تشهرت بيه. انا ما تشهرتش في الانستغرام، انا راني ما تشهرتش في الانستغرام، راني انا تشهرت بال page فيسبوك. كان عندي page music في اوروبا، وكان عندي page العوق في تناس. وقتها انا عندي ال page العوق في تناس. يا سعيد هبط لهم ال lien، هبط لهم ال lien تاع ال page، هبط لهم ال lien تاع ال page فيسبوك. انا راني وقت عندي ال page، انا وقت حكيت عليه التلفزة وحكوا عليه في الراديون، à part الانستغرام. يعني من الامور ال page وقت العوق في تناس، وقتها بالرسمي نعمل فيها 1600 في page فيسبوك، نعمل فيها 2200، كنت صاحبي من اكثر الناس صاحبي، فهمتني؟ يا عصر على ال page فيسبوك. حتى هبط لكم ال lien، يهبط لكم ال lien تاع ال page. هاك نولي نحل في الانستغرام ونحل في ال page فيسبوك. عندي زوز باجات هنا وفي الفيسبوك. Oui. ابعث لهم، حط لهم ال lien تاع ال page، ال page فيسبوك شعب العوق هذاك. كان 4000، وكنت نعمل في 3000 ويش، وعملت وقتها في ال page فيسبوك من اقوى لايفوات. وقت عملتها ترشقت. كي جيت الانستغرام جيت عندي شعبيه، معاوني حتى جيت عندي شعبيه، يعني جو معايا عبادي، فهمتني؟ page نتاعي جو معايا عبادي صح. جو معايا عبادي صح. العوق لا لا، شعب العوق اسمه، شعب العوق كان اسمه العوق فتناس، بعد بدلته شعب العوق. فيسبوك اي شعب العوق، اكتبوا شعب العوق، ادخل الفيسبوك واكتب شعب العوق تلقاه شعب العوق، فهمتني؟ اسمه شعب العوق. اجا منا وذوق البنة مع العوق، ايش تحبوا يا اخو؟ الزينة من الفن. فيلومين فيسبوك ليه يعني من اقوى تو فيلومين في تونس، بتحب ولا تكره ما تلقاش على الانستغرام، على واللي يقول لك عمل في كيما العوق ما تلقاش. تو راني عامل 24000، عامل 12000، عامل 19000، عامل 6000، عامل 8000. يا صاحبي فاش تحكي يا معلم؟ راك تحكي على العوق. بالاكثر انسان عمل اللايف وين صاحبي الفي الناس ما 3 متاع الصباح نعمل في 8000، نعمل في 7000، ما 3 متاع الصباح صاحبي. ما تقارني بحتى انسان. هذوما اللي نشوف فيهم في الانستغرام تو اللي يعمل لك في 3000 في هذا مازال يعني مازال يخرى في سروالو، هذا مازال يخرى في سروالو صاحبي. انا وصلت تونس كاملة تلافز حكيت عليا حمدي العوق، كيفاش الشعبية كيفاش العوق يتبعوه الناس هذه الكل صاحبي. صاحبي راني عامل على l'équipe nationale 24، عامل 19000، عامل 6000، عامل 8000، عامل 12000. صاحبي راه كانت الفي ما تيح كان صاحبي تحت ال 7000، ما 3 نتاع الصباح الناس ما ترقدش. يعني هذا اللي تشوف فيهم طلعوا تو في الانستغرام كي يعمل لك 3000 انا نضحك، قاعد نضحك عليهم، يعمل في 3000 وفرحان، يعمل في 2000 وفرحان. هذه حكايات فارغة مع العبد لله صاحبي، مع العبد لله هذه حكايات فارغة، مازال يخرى في سروالو شو وصل للكينك. الوحيدة اللي طيحت على عوق نرمين صفر، نرمين صفر الوحيدة اللي وصلت لي. عندنا بعد المجبري عامل 12000، العبد لله بعد نرمين صفر، العبد لله 24000 صاحبي. إيه انا اللي بعد نرمين صفر، نرمين صفر هذيك ماك تعرف نرمين صفر الطياح اكثر من هذيك. العبد لله صاحبي 24000، شكون عملهم ال 24000؟ شنو قل مش قلت متواضع بالله بالرجل ما تخلينيش نبلوكيك، فهمتني؟ تو شو مدخلنا نحكوا يعني على الامور الانستغرام. انا الوحيد اللي يجي المرتبة الثانية بعد نرمين صفر العبد لله حمدي العوق، وحكوها مرة صح. تونس كاملة تقلبت، التلفزة تحكي عليها السيد هذا، وكتبوا عليه في ال public وفي الجورنال وكل شيء، في الجريدة وكل شيء صاحب. العبد هذا من 3 نتاع الصباح عباد تتفرج 7000 12000 8000، فهمت؟ كي كنت نزيد نطلع انا والله ومراد دروج وماريو واشرف كحلة نعملوا جو صاحبي، كنا 12000 نجيبوها العباد ما ترقدش، فهمتني؟ العبد لله راه بعد نرمي صفر صاحبي، هذوما اللي يعملوا في 3000 حكايتهم فارغة، غير ال page نتاعي ضاربينه، الانستغرام نتاعي مضروب تو، هذاك علاش الفي ما تحبش تطلع لل1000 ل1200 ما تفوت، ضاربينها، مدخلين ليا ال faux profil هذوك، ما تشوفش في الانستغرام نتاعي تو كيفاش، فهمتني صاحبي؟ يعني صاحبي لازمك تفهم راه صاحبي. ما تضحك نضحك اللي يقول لي راني عملت 11 عملت 3000 3000 كنت نحل حمدي العوق live يجوني 3000 ويش، بعد تبدا تطلع الكوتا تلقاها في ال 24 في ال 12 في 8 في 7. يا صاحبي راني حمدي العوق معشوق الفتيات، شوفوا محلى بدني مسكيلو عضلات، كان جيت نكذب ما نوصلش للشهرة هذيا صاحبي. الوحيد اللي طيحت على حمدي العوق نرمين صفر، نرمين صفر الوحيدة في الانستغرام وقاومت حمدي العوق. أبا نرمين صفر ما قاومني حتى حد، مازالوا لوط 3000 و2000، شبيك صاحبي؟ 3000 ولا 2000 هذا بناكلوا بهم في البشكوتو، 3000 ولا 2000 شبيك يا صاحبي؟ ناكل بهم في البشكوتو 3000 ولا 2000. راني عامل 24000 وواش، عامل 21000، عامل 19000، عامل 18، عامل 6 8 10 11 8 8 و6، راني عاملهم هذوما. راني كنت فهمت صاحبي؟ يعني خليهم صاحبي رغم انستغرام، خليهم العباد فيهم يحكي يقول لك اني انا عامل 3000 بشكوتو، هذوما 2000 و 3000 بشكوتو. انا توا واش نرجع لكم، باش نرجع نقوي في ال niveau كما قبل، باش نرجع نقوي في ال niveau كما قبل. علاش المرة اللي فاتت عملت 2200، ماكم قلتوا حمدي العوق شبيك، حليت لكم live في الليل عملت لكم 2200. انا راني انا العبد لله، كي نحب نطرطق نطرطق، راه كي نحب نهبط نهبط، راه مش طايح وهي تحكي مع البهيمي يوريك سواد عينيه. يا ودي انا ما عادش نحل live كيما قبل يا اخي، نفس حمدي العوق نتاع السياب تو، نفس حمدي العوق يا ودي. انا ما عنديش 4 ايام اللي حليت live عامل 2200 صاحبي في الليل مع ماري 1:30 نتاع الليل 2200. انا ما عادش ال live نتاع قبل، هاك اللايفات نتاع قبل ما عادش العوق. تو خويا عندي اسمي، عندي شهرتي، يعني ما عادش وقت تو لايفوات ديما، لايفوات ديما. عندي خدمتي، عندي واحد، ما عادش كيما قبل. افهم، فهمتني؟ افهم صاحبي، كان نرجع حمدي العوق نتاع قبل ترى نسيطر عليها الدنيا، فهمت؟ تو عندي vacances نتاعي، تو ليه عندي vacances، عندي صحابي نقاوج، عندي دارنا، عندي صحابي، عندي خدمتي، تو عندي برشا حاجات، فهمتني؟ عندي حاجات نتبع فيها. هذيك كي نحب نرجع كيما قبل راني نرجع. انا قلت لك كي حطيت في راسي المرة اللي فاتت 2200، كي حبيت نفدلك ماري 1:30 تاع الليل تحديت العباد عملت 2200. انا نقول لك مضروب الانستغرام ما تطلعش مسينيالي، مضروب ضاربينه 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 مضروب. ما تحبش تفهم، افهم افهم شي في مخك. توا فلوس كما قال لك ال manager نتاعي، كما قال لك ال manager نتاعي، توا الدنيا فلوس، عندي خدمة، توا عندي تمثيل، عندي غناي، ما عادش يعني تو شنو نهبط لك كيما ستارات الكل، توا كيما المشاهير الكل، يهبط لك public، يهبط لك publicité، يهبط لك تصويره، يهبط لك story. غير انا باش ما تقولوش بيه العوق بعد ما تشهر ولا يتهرب، ليه قاعد نحل لكم. ما عادش انا مخي تو صحيح حمدي العوق، نقول لك حطوني في ال page المشاهير، في العباد المشهورة، وش نهبطها من بعد ال live، وتقول لي انت تو صحيح تو صاحبي، فهمتني؟ صحيح حمدي العوق صحيح تو في حاجة اخرى. فمسلسلات ان شاء الله، مسلسل شنو نولي نعمل؟ مسلسلات قصار، مسلسلات قصار، مسلسلات قصار، حب واكسيون. كل مرة ما نعرفش، مرة يعطيكم مسلسل اكشن، مرة كوميدي، مرة مسلسل رومانسي، مسلسل نتاع حب واكل حكايات خيانة واكل حكايات، فهمتني؟ وتبعونا على اليوتيوب ان شاء الله، وان شاء الله تتبعونا على اليوتيوب قدرة رب. وغناية زيد شنو اللي نغني صاحبي. انا يعني البارح كي تسيت روحي في الاستوديو نتاع الواحد نلقى روحي عندي صوت صاحبي، فاهمني؟ كي نحيت التدليك وغنيت نلقى روحي عندي صوت صاحبي، مشيت معايا صاحبي. علاش ما نغنيش؟ عندي وهرة امريكا، عندي بدن، عندي وهرة، عندي لبسة كي نلبسها hip hop تواتيني، علاش صاحبي؟ ندخل صاحبي، ندخل وربي سهل، بي ام سبورت ندخل وربي سهل. راني قلت لكم الوحيدة نستعرف بها طيحت على حمدي العوق نرمين صفر، نرمين صفر الوحيدة، الباقي الكل ما اللي يعمل لي 3000 هذاك كي يفوت حمدي العوق 24000 كي يفوتها وقت يجي يحكي معايا، وقت يجوا يحكوا مع حمدي العوق. ان شاء الله ربي يسهل ان شاء الله. والله محمد المفيد هاك ديما تشوفوا حمدي العوق، ديما نحل لكم live، نعملوا شوي ضحكه حتى نرجع لكم للضحكه، نعملوا شوي جو ونطلع اصحابي على خاطر الناس تخدم يا اخي. قال لي وينك تو؟ يعني كنت تو في 800 وهبطت، فهمني؟ فما عباد تخدم صاحبي، خلاهين العباد تخدم صاحبي، والدنيا سخونة لاهي بالله، فما عباد تخدم، فما رمضان تو ناس طيب في فطرها، فهمني؟ فما عباد تشري. ها تنرجعوا للجو، تنرجعوا كالعادة انا والليا والجماعة، ايش ترجع ال groupe كما قبلنا ان شاء الله. البارح حكينا ونعملوا جو ترجع الجو، فهمني؟ غير شنو واحد مش لاهي، كل واحد عنده فاش لاهي، كل واحد وسكر وعمر، فهمني؟ طلع عليا من بعد هيا تنكلموا عليا، تنحكي معاه، تنرجعوا كما قبل، فهمني؟ تنرجعوا كما قبل. صح يا حمدي، يعطيك الصحة صاحبي. الحمد لله خو، شهرة الواحد الحمد لله. وين في أي بلاصة مشهور. أنا في حومتي يدقوا عليه في البيبان، يدقوا عليه في البيبان، نكرهها بتجيني للدار يدقوا البيبان، اطلع يا العوق. فهمت؟ عباد تجي فيه تو من البال يدقوا البيبان. صايم بالطبيعة يا كوكو، صايم. ما تشوفي فيا فاطر بجاه ربي، من السويل تافه. صايم يا العوق، مالا نفطر من السويل. طلع زاك ماريو، ما فماش. وين الزاك ماريو؟ هاني طلع، ما فماش الزاك ماريو، زاك ماريو ما فماش. صايم نوتي بالطبيعة صاحبي، صايم. تايرك نسيم في السياد في 20 ساعة والقلق، و20 ساعة يخلي في تونس 6:45. 6:45 في السياد كنا صاحبي 10:30 لذين للساعتين، مري ساعة ونص، 10:30 مري ساعة ونص المساك. تجيني انت تو تقول لي حكاية فارغة هذا. ربي يزيدك ان شاء الله في حاجة، والله ان شاء الله في حاجة ربي يسهل الناس الكل. ديما واحد يقول ربي يسهل لي ويسهل جماعة أمة محمد أجمعين. صح ربي يسهل لكم هذيك الحاجة. بس تفهمها الحياة حلوة، بس تفهمها بعيد عنك حياتي عذاب، ما تلومني بعيد عنك، ملكني الشوق دوبني دوبني وخذني البون بعيد بعيد عنك. ايش خولك سعد؟ عيش حياة رومانسية، عيش الحب، عيش الدنيا الرومانسية، عيش الأناقة، عيش شيخ روحك حزين، شيخ روحك حزين، خلي قلبك أبيض. سخونة إلا نحل باب سخونة، خليه يدخل شوي نسمة. عيش الحب، عيش الرومانسية أخويا. حب الخير لنفسك كما تحب، حبه لأخيك كما تحبه لنفسك. محلاه واحد تبدا عنده صاحبته. انا نشجع واحد كي صوحب طفله، صوحب طفله تخرج انت وياها تعمل قهوة انت وياها، محلاهم الغمازات. هاي الغمازات نتاعي شوهم بالفلوس عباد، فهمتني؟ حب عندك صاحبتك اخرج انت وياها بعد شقال فترة تقابلوا تقول لها كلمة تعطيك كلمة، تشدها من يديها، شربها قهوة، وكلها شوي قهوة، عيش شوية رومانسية، بدل الجو. مش ديما تتعارك انت وصاحبك بطريش تطيح، ديما تتعارك انت وصاحبتك تبدا تسب فيها. ليه يا صاحبي؟ نهار سبيتها غدوه عيشها، اعطيها حقها الطفل، اعطيها كلام عسل، عيش حياتك، عيش حياتك صاحبي، عيش حياتك. الصباح شقال فتر وينك حبي ça va، وقتاش نتقابلوا، وقتاش نتبادلوا، اخرج معاه اخويا، عيش حياتك، فدلك العب كيما حمدي العوق، فدلك العب معاه، قول لها كلمة طيبة، خذ لها كعبه جاتو، نهار عامل لها shopping، عندك فلوس صاحبتك زواليه normal تشري لها، ما فيها حتى باس. واحد كي يشري صاحبته قطعه مش عيب، راه normal تاخذ لها قطعه مثلا زواليه مش كرزه. كي تبدا صاحبتك مسكينه زواليه زواليه، خذ لها نهار اعمل لها shopping، اعمل لها shopping، خذ لها شوية باش قرقر بها صاحبتك. ممكن تكون تو صاحبتك بعد تكون مرتك، لا تدري نفسا. اليوم صاحبتك غدوه تولي حبيبتك، ومن بعد غدوه تولي زوجتك، وهكذا تستمر الحياة. فهمتني صاحبي؟ عيش حياتك. نادية تصوم؟ لا نادية أخي مسلمة، نادية، نادية كاثوليك، نادية ما تصومش. فهمتني صاحبي؟ العوق ديما يشجع الشباب. أنا نشجع بالحب، أنا إنسان نعشق الحب، نشجع بالحب. أنا نشجعكم تصوحبوا بنات، اللي يقول لك ما نصوحبش يكذب عليك. نشجعك تصوحب. الطفلة تبدل لك، تنحي لك ال stress. اليوم stressé تعاركت مع دانا، غدوة تمشي خويا تقابل صاحبتك، من بعد تقابل صاحبتك، تشرب انت وياها قهوة، تحمل صاحبتك، تفادلك وتلعبوا، نحي لك شوية stress. فهمتني صاحبي؟ العوق يشجع الحب، يشجع الحب فرح الناس. مجرم، مجرم عينيك يا عم ال live. لا تتعايا للاخ جملة وجمال قاعة وقعقع اللوته المشومه. وينك البارح مشيت خطفتك ومرسيدس شوف فيك قعدت مروعة ساعة ساعة. ومن بعد نهدروا. باهي باهي. فهمتني صاحبي؟ ماك تشوف حتى في العوق محبوب، ريت حتى في حومته محبوب، يحبوا حمدي العوق، ريتهم. فهمتني صاحبي؟ عيش محبوب، خليك محبوب، خليك gentil، خليك إيه انا نحكي هكذا. او انت صايم تو بالله سجع. اي سجع اخي. فما انا نحب البنات، فما واحد ما يحبش البنات. انا نحب البنات، نحب البنات بالاخص كي تبدا قطوسه كيما نحب انا، فهمني؟ نحب البنات صحيح، الحب فرح الناس، فهمتني صاحبي؟ الحب فرح الناس. يا ويلي ما يحب، الحب فرح الناس، يا ويلي ما يحب. هذه جورج خليكم. أميتي بنتقابل مع بلينغوس. بلينغوس هاو يسكن بحدانا. بلينغوس تحب تتقابل مع بلينغوس؟ يجي بحذا العوقة تنهزك تقابل بلينغوس. أحلى جبري، أحلى جبري. باهي صحيح. يزي يا خرام، خلي شنو يا أخي؟ أنا تو قلت لك، أنا قلت لك صحب وافسد. شفت الشعب تونس ديما مشكلتكم ما عندكمش مخاك. تو أنا قلت لك أنا نشجع بالحب، إيه نشجعك تصوحب، ما قلت لكش افسد ولا قلت لك أزنى، قلت لك نشجعك تصوحب. عليه؟ يعني كيش نقابل صاحبتي من بعد شقال فترة شنزنا نزنا معاها؟ ليه صاحبتي شنو نخرج نعمل قهوة أنا وياها ونروح. أنا قلت لك نشجع بالحب، نعترف بالحب، نعرف اللي فما عشق، نعرف فما بالذات عشق، يوجد عشق. إن لم يكن العشق فلم يكن حب، إن لم يكن حب أنت لن تكن موجود وأنا لم أكن موجود. مش نعطي قصيدة، لو لم يكن الحب موجود لك أنت، لا أنت ولا أنا ولا هم ولا هم ولا الجماعة ولا هم لم يكن موجودين. إذا ما فهمتش بالله خذ bloque، أنت خليك تحكي على رمضان bloque. سلم على ده. إن لم يكن الحب، إذا ما فهمش الحب لكن أنت موجودة لا أنا موجود. أنا قلت لك قابل صاحبتك وخرج قاعمل قهوة وأنت صاحبتك. شو مدخل الحرام وحليل ورمضان؟ شو مدخل رمضان والحرام والحليل؟ واحد ماشي قابل في صاحبته يشرب قهوة. ما قلنا لكش يعني برا افسد ولا برا أزنى. أنا قلت لك برا أخرج، نستعرف بالحب، نشجع بالحب، نشجع تصوحب. بالطبيعة كيفاش تعرس إذا ما تصوحبش؟ كيفاش تعرس؟ كيف تتزوجون؟ كيف تتزوجون إن لم يكن موجود الحب؟ إن لم تتحدث مع الفتيات؟ كيفاش تتعرف على طفلة؟ كيفاش تتعرف على طفلة إذا ما تحكيش؟ كيفاش تتعرف على طفل؟ يعني أنا لازم نمشي نفسد برشا قال فتر؟ ليه؟ ها نشرب قهوة أنا صاحبتي تاخذ كلمة نعطي كلمة، ما لاش نطيشها صاحبتي في رمضان. في قال وضع كي زبلة تمنيك اي سايب عليك يا العوق، هاي بلا بيا فيق صاحبي. انا انسان يا خويا رومانسي، العوق معروف عليه الرومانسية. انا نستعرف بالحب ونستعرف بالعشق، والعشق جميل والحب جميل، الحب جميل والعشق جميل. انا يا خويا نعشق طاعون، غدوه نحب وغدوه نعرس، نحبها طاعون غدوه نعرس بها، نعشق فيها. ماليش نية صاحبي باش تعيشني وحدي نتبع رجال، استغفر الله. شبيك يا صاحبي؟ قابل صاحبتي من بعد شقال فاطن، نقعد مع صاحبتي، ما نعملش الحرام، فهمتني صاحبي؟ ما نعملش، نقعد انا وصاحبتي نشرب قهوة، كي نخزر لصاحبتي نبدا فرحان، نحكي انا وصاحبتي نبدا عامل جو، فهمتني صاحبي؟ الدقين الزنزير هذيك بعد رمضان حاجة اخرى. فيقوا على رواحكم، فيقوا يا شعب تونس، فيقوا يا اهل تونس. ان لم يكن الحب موجود انت لست موجود وانا لست موجود وهم ليسوا موجودين. وهذا كقصيدة حمدي العوق شكسبير، ولا أنا ولا أنتم ولا أنتم. يسمع العوق يعرف ال verbe وال subject وال négatif، لكن أنتم لا أنا موجود، لا أبوك لا أمي لا حد. الحب هو اللي خلاك أنت موجود وأنا موجود، الحب هو اللي خلاني أنا موجود. يا أخي أمي كي ما حبتش بابا راهم ما عرسوش، ما جابونيش أنا. شنو؟ يعني كيش نحب طفلة ما هم بعد شنو ناخوها واش نجيبو صغار ويجي حمدي العوقة 2، حمدي العوقة numéro 2. يطلع كيبوه ملك ال live، beau gosse كيبوه، بونية صحيحة كيبوه، فهمتني؟ business كيما بوه، عنده الغمازات كيما بوه، عنده القشرة السمراء كيما بوه، فهمتني صاحبي؟ هذا معليش معناتها صاحبي. فهمت صاحبي؟ هاي كبروا كبروا شوي. وقتاش باش تقابل بلينغوس؟ والله ما اللي فات كلمني قال لي جاي للحومة، عنده طفل صاحبه، حومتنا هنا عنده طفل صاحبه شوية. أنا وقت مشيت هبطت نقضي من الباب الجديد. أحكي بالعربي الفصحى، العربي هي تريدون أن أدخل بالعربية الفصحى؟ فهلموا يا شعب تونس، فهلموا. إن كنت لا تريد الحب فلم تتزوج، لم تتزوج، إن لم يكن الحب لم تتزوج، فهمتني؟ bloque كثير ما أحلى فريق. إن لم يكن الحب موجود فأنت لم تتزوج، فلماذا علاش تخدم أنت؟ لماذا تشتغل؟ لكي تتعرف على فتاة. لماذا تعمل سيارة؟ لكي تتعرف على فتاة. لماذا تلبس الكلاسيك، تلبس اللباس الغالي؟ لأنك تريد business الفتاة، تحب تصوحب طفلة، ها؟ تحب تصوحب طفلة، تحب تصوحب. ويزونا من اللغة متاعكم. هذا ما قاله الدكتور الحكيم الشاعر تونس الخضراء العوق شكسبير. الحدث الرومانسي العوق شكسبير. نشجعكم بالحب، نشجعك تصوحب، ما نشجعكش بالحرام. اما قلت لك نشجعك تولي تحب وتدخل في relation d'amour، يعني relation نتاع عشق. نشجعك تعشق على خاطر الطفلة تنحي لك ال stress. الو bébé نتقابل ونقابلها، نشرب قهوة انا وصاحبتي، نخرج انا وصاحبتي، نعيش انا وصاحبتي، صاحبتي تو هي مستحقه فلوس، الو bébé مستحق، هي اللي تقف معاك، هي اللي تساندك. هذه هي الحياة وتستمر الحياة، وهكذا كل الحياة وما تعني به الحياة. نشجعكم بالعشق، ونشجعك تصوحب، ونشجعك تعيش الحياة الرفيهية والحب، وما أدراك ما الحب. الحب فرح الناس، يا ويل لما يحب، يا ويل لما يحب. هذا عطاها لك غناية، قال لك الحب فرح الناس، يا ويل لما بيحب، يعني ويل اللي ما يحبش ويلو. تجي تحكي معايا من بعد لك تحكي مع الدكتور العوق شكسبير، صح؟ كل بنات كل ولاد، حتى الطفل لازمك تصوحبي، لازمك تعطي قيمة للراجل، ما تتبعيش الفلوس. إذا تبعتي الفلوس تعيشي حياة بائسة، تعيشي حياة بائسة. ما تتبعيش الفلوس، تبع الرجلة متاع الراجل. تحبي تصوحبي حمدي العوق، ما تخزيش الكرهبته لداره وفلوسه ويعيش في السياد وراقه، لا، تبعي قلب حمدي العوق كيما القورة بالضبط، كيف القورة بالضبط. لازمك تتبعي قلبه محلاه، spontané العوق، قلبه أبيض حنين، جربته محلاه، فقير أما نقف معاه محلاه، فقير أما نحبه. هذه ايش معناتها الحب؟ مش الحب راهو مظاهر، الحب مصالح، هذا ما يكونش حب. لا يوجد حب. اللي كان قصة تليفون البطارية وفين. لا يوجد حب إذ كان بالمصالح. وعمرك ما تعيشي حياة جميلة إذا خديتي راجع على مصلحة، راكش تعيشي حياة بائسة. حتى الرجل كذلك، حرام عليك، حرام عليك. أنت تزوجتي رجل طمعا، أنت تزوجتي رجل طمع، حرام عليك. علاش؟ على خاطر هو مسكين في نيته يحبك ويعيش معاك واللي هو انت تحبيه، اما انت قاعدة تخدعي فيه، تخدعينه، فهذا وقت حرام. اما انت زوجتي رجل عن نية وتحبيه وتقفي معاه، فإن الله يجازيك. تزوجوا فقراء يغنيكم الله. اسمعوا كلام حمدي العوق، تزوجوا فقراء يغنيكم الله. يعني يحبيه على قلبه. كلمك واحد ما تخزيش السبادريه، شبيه لابس سبادري نتاع 10,000. جا ال serveur خويا زوز قهاوي زوز قهاوي، فهمتني؟ خذي معاه زوز قهاوي من الزوالي، على الاقل خلص لك قهوه، جبد 2000 وخلص عليك. مش تحبي واحد خويا وحيد كوكتيل، واحدة شيشة، واحدة كذا كذا، فهمتني؟ لا لا، حبي الراجل ربي يحلها في وجهك صدقيني. علاش القرة محلولة في وجوههم؟ على خاطر يحبوا الراجل على قلبه. نادية كي حبتني حبتني على قلبي، لا عندي فلوس لا كرموس لا مليونير لا ودني، حبتني ووقفت معايا ولتوا تحبني، فهمتني؟ عيش تبع الراجل، عنده دينار عنده مليار زوز كيف كيف. يجي واحد شو خطبك زوالي اقبليه اقبليه، على خاطر ربي سبحانه قال لك تزوجوا فقراء يغنيكم الله. ربي سبحانه تزوجوا فقراء يغنيكم الله، ما قالكمش تزوجوا أغنياء يغنيكم الله. طبعوا كلام حمدي العوق، بقدرة ربي تنجحون وسوف تنجحون وسوف تتزوجون. وبالنسبة للمرأة عندي أنا بعد كل احتراماتي، بعد كل احتراماتي للناس الكل، أي امرأة تشد سيجارو في فمها تطيح من قيمة المرأة. أي امرأة تتكيف ولا شيشة الرجيلة في فمها المرأة تطيح قدرها، قدرك يطيح. حتى اللي كان يخمم شي يعرس بيك، حتى اللي كان يخمم شي يعرس بيك يولي لا، يولي يحب يفسد معاك ويبعتك. ريت المرأة كي تشد سيجارو في فمها قدرها يطيح، قدرها يطيح. المرأة تشد شيشة في فمها قدرك يطيح. يعني بالنسبة لي أنا ننصحك تجنبي الدخان وتجنبي الأرجيلة، فأنت مرأة، فالمرأة لا يصلح لها الشيشة والدخان والسيجارات والشراب. أنا ما ننصحكمش. المرأة إذا حطيتي الشراب في فمك وحطيتي الدخان في فمك والشيشة في فمك راهي قيمتك تطيح، القيمة متاعك ستنهار، الثقة متاع الطفل اللي كان يحبك استنهار. بالحق نحكي معاك، راهو الدخان يطيح من قيمة المرأة. اسمعوا كلامي، الدخان والشراب والحاجات اللي الواحد راه يطيح من قيمة المرأة. يعني بالنسبة لي أنا تجنبوا المخدرات والدخان والشيشة، تشوف الراجل يزيد يعشق فيك ويحبك، يلقى امرأة محترمة يزيد يعشق فيك ويحبك. تجنبوا الدخان والسلام عليكم. وهذه نصيحة الدكتور العوق شكسبير. شو ندخل الدخان؟ اي ميم على خاطرك انت تتكيفي يدخلوا دخان. فما واحد ياخذ ما تتكيف الدخان يطيح من قيمة المرأة بالطبيعة. قالت له شو مدخل الدخان؟ يدخل الدخان كيفاش؟ تعجبوا امرأة قاعدة كي حاطة سيجارو في فمها وتجبد، شو يقولوا نحن؟ عندنا شنو يقولوا نحن؟ محلاها المرأة، يسيبونا من اللغة، ما نقولوا فاسدة بها وعليها، شو مخيبة تتكيف، حتى هي محترمة تمشي. أنا ما قلتش راهي فاسدة، أنا قلت يعني المرأة كي تتكيف تطيح من قيمتها. ايه يا ميمة تطيح من قيمة المرأة، شادة سيجارو في فمك وكنت تكيفي، محليك، نهار اخر نعرس بيك تبدي قاعدة بجنبي العوق، ça va العوق، bébé اعطيني سيجارو، في هذه لغة تحكي فيها، bébé اعطيني سيجارو، العوق امان جيب لي ولا جيب لي باكم عسل. فيك على روحك راكي امرأة، هكا في دينا يقول امرأة يحرم عليك الدخان والشراب والحكاية هذه، راكي امرأة. في السيادة عادي، في السيادة ذوكم كاثوليك ما همش مسلمين، تتبعي السويديين انت، يعني نادي ما تكيفش وما تشربش، لا تتكيف لا تشرب لا مركب سيد، خدمة دار واسألوا عليها بالليرج، فاهمني؟ انا ما ناخوش انا امرأة تتكيف وتشرب وما عرفش شنو، كي تبدا ملكة جمال العالم. فيقوا على رواحكم، فيقوا. هذا كلام يقول مش اي واحد يقوله لكم، صح والله، هاي مش اي واحد يقوله لكم، يقوله لكم العبد اللي يحب الخيل للعباد، حبوا لاخيك كما تحب لنفسك. يعني كي نحكي معاك انا نشجعكش بالدخان، انا نشجعك تلعب sport، نشجعك تلبسي survêtement وتمشي تتراني، عليه باش تستحفظي على اللياقة نتاع بدنك، باش راجلك يزيد يعشق فيك، باش راجلك يزيد يحبك. مرتي sportive محلاها، مرتي تحفونه تفيق راجلها تمشي تترينا معاه، بدنك يبدا ديما واقف، ديما تبقي صغيرة في مخه، محليها. ها باش نسجعك بال sport. عليه؟ على خاطر الرسول عليه الصلاة والسلام اش قال في حديث؟ قال سياتي يوما. وش نستعملوه الشيء هذا؟ شنو نستعملوه الشيء هذا؟ الرمي بالنبال والسباحه وركوب الخيل. الرمي بالنبال والسباحة وركوب الخيل، تجي نهار نستعملوهم. ما قالكش الشيشة والدخان والشراب، قال هكا هو تعصبوني تكرزوني. شنو تو؟ يعني حتى نصوحب طفلة مثلا تتكيف نصوحبها، أما بشوي ننهاها تبطل الدخان. كان كملت في مسيرة الدخان وقتها نجبد روحي منها. شو يقول لك ربي؟ يقول لك انصح العبد، اذا ما فهمش تجنب منه. كيما المراة تنصحها ما فهمتش تطلقها. فهمتني صاحبي؟ هذه الحياة ننصح طفله بشوي بشوي. وخلودك تسمعي فيا خلود، خلود هاكي تسمعي فيا خلود، خلود هاكي تسمعي فيا، فهمتني؟ كيما نحكي على العباد نحكي عليك انت بيدك لازمك تبطلي الدخان، فهمني؟ انا ننصح، إذا ريتها في نفس المنوال نجبد روحي. كي تبدا ملكة جمال العالم، كي تبدا ملكة جمال العالم، أنا ما ننصحكمش، أنا نحب لكم الخير، أنا نحب لكم الخير. بري تراني اللي تتكيفي بيه، بري تراني بيه اللي تتكيفي بيه. باكو دخان بقديه؟ باكو دخان 12,000، بري خذي بيه بنان، خذي بيه باكو شوفين. العوق قال لي شوفين يضعف، العوق قال لي بنان فيه فيتامين، العوق قال لي الكوكتيل نمشي بيه 12,000، نمشي نقضي بيه شوي سكالوب، نمشي نقضي حاجة. تبع يا حمدي العوق، تبعوا حياة حمدي العوق، ستعرفون يوما ان حمدي العوق كلامه جميل وعسل ورومانسي بالحق. خلود عليك بركوب الخيل والرياضة ورمي بالنبال، فهمني؟ على خاطر يجي نهار نحاربوا اليهود بالشيء هذا يا صاحبي. برو ترينو. بالنسبة لي انا ننصح طفله، ننصح ننهي على الفحشاء والمنكر، ننهاها. اذا خويا ما حبتش نجبد روحي. السلام عليكم. هذه هي نصيحة الدكتور الحكيم والانيق والرومانسي والجذاب وصاحب الغمازات وصاحب القشرة السمراء وصاحب اللكمه المشومه حمدي العوق، وما ادراك ما حمدي العوق. والله العظيم فترة رمضان أعوذ بالله صاحبي جا bloque، أهو bloque فترة رمضان، قال استغفر الله العظيم. كلمتين نقولهم لكم، راه ما تلقاش كون ينصحك هكا، والله العظيم يا عباد، أقسم بالله العظيم والله. يعني كي نشوف عبد يهدم في صحته، عبد يهلك في صحته. حمودة فقت بكري حمودة. يعني كي نشوف عبد مثلا، عبد يهرد في صحته يسخفني صاحبي، نقول مسكين يشري في باكو دخان ب 15,000، اللي 15,000 ياكل بها يشرب بها. احلى سنو dédicace لاحلى سنو، احلى ما نحبش نسمي وين تسكني وكا، dédicace لاحلى سنو واحلى فرمريه، فهمتني؟ هذا ما يعني به صاحب الحياة. انا انسان bon نخزل روحي، انا من هبط من الكرشومي ربيعة، من هبط من الكرشومي ربيعة. هاش نقول لكم عليها؟ انا بابا الله يرحمه، بابا اسمه محمد الجندوبي، تسمعوا به، كان من اقوى بوكسيرات في تونس، déjà تسمعوا بمحمد الجندوبي. بابا كان boxeur وكان champion، هذاك علاش قلت لكم من صنعت بوه لا تعايروه، جيت كي بابا به. انا بابا باش مات؟ انا بابا مات بالدخان. الطبيب قال له راك تبطلش الدخان شي تموت، قال له عمرك قصير، ما حبش يبطل دخان هز ربي نتاعو. صاحبي انا بابا كي خويا كي ولدتني ربيعة، ولدتني امي، قالت لي وليدي ما نرضاش عليك دنيا واخره، دنيا واخره كان تحط سيجارة في فمك ولا تشرب. الحمد لله الحمد والشكر. ملي هبطت من كرش امي لا عمري عرفت دخان ولا عمري عرفت شيشة ولا عمري عرفت فساد. البدن هذا عيته القفص ربي عطاهولي، كيما ربي عطاني القفص هذا نظيف نرجعه له نظيف. كيما مد لي قفص ربي سبحانه عطاني بدن، قال لي العوق خرجني من التراب، خرجته من تين، كيما خرجك صنعك من تين خرجني مذيف، نرجع له الكادر مذيفه. الحمد لله. حتى الدود كي ياكلني في الجبانه ياكل حاجة مذيفه، ياكل سكالوب، ياكل بريتيين، ياكل جبونات احمر، ياكل فقوس، حاجة مذيفه. كيما خويا ربي سبحانه عطاني بدن نظيف نرجعه له نظيف. انا انسان نظيف، انا كي نشوف روحي هكا الحمد والشكر. انا ننصح، ربي عطاك caractère، عطاك محبة العباد، ربي عطاني محبة القبول الرسول، والحمد لله عطاني محبة العباد. العباد عندي شعبية كبيرة تو في تونس. في انا كان يرشحوني رئيسي نترشح، انا خاطيني سياسة، خاطيني العوق. اما قلت لك انا نهار يرشحوا واحد مش الرئيس احلى قيس سعيد، يرشحوني مثلا يرشحوني المنصب نتاع sport ولا حاجة، انا نترشح لولاني، نفوتها المزمر فيها نفوتوا ب 100,000 مليار، المزمر نفوتوا بمليار. عندي خويا شعبيتي لازم ننهي العباد، كيما نشوف الروحي نشوف للعباد، كيما نشوف الروحي ننصح، كيما نصحوني والحمد والشكر. انا ننصحك، انت ما تحبوش كون ينصحك، ما تحبش كون يقول لك خذ كعبه شراب وافسد واعمل. لا، انا صاحبي ضد الشيء هذاك. انا عمري ما نصوح بطفل يبدا قاعد بعدين طفل ينهي فيا على ال sport، يقول لي ما تمشيش تترينا، هاي نمشوا نعملوا كعبات، هذا عمره ما يكون صاحبي. لم يكن صديقا ولا اريده صديقا ولا اريده بجنبي، ما نحبوش. انا يعني نسجلك ب sport، كي يجيني واحد يقول لي قاعد حاضر حاضر في فورمه، وحل يا العوق 50-50 طاف، هو يزيد 110 110 115 وحل. هذا صاحبي، هذا صاحبي اللي نحبه، ساعة les copains اللي moi aime، هذا اللي ناقف معاه ونعاونه حتى كي يطيح نعاونه، حتى كي يطيح نعاونه. صاحبي الو العوق وينك صاحبي؟ والله ça va بعد شقال فاتش تعمل خويا؟ نعملوا قهوة نمشي نعطوه فطير وين؟ عند ولد با. اي صاحبي صحن روز باللحم مفروم واضرب منه يجبد وانا هذا صاحبي، هذا يتسمى صاحبي، هذا يتسمى صاحبي. صاحبي مش يهز للهاويه، لم راهو العبد اللي يهزك للهاويه ما هو صاحبك، ما يحبلكش الخير، والله ما يحبلك الخير. اسمعوا كلام الدكتور الحكيم حمدي العوق، اسمعوا كلام واحد ينصحكم بالباهي. نورشين، احلى نورشين، شيختي البارح نورشين اتلفت ما لقيتكش روحتي. انا ننصحك تمشي تلعب ال boxe، ننصحك تلعب sport، ننصحك تعمل permis، الغربة بلا permis مزمرة، العبد لله غزليانة. ننصحك باللغة، ننصحك باللغة الإنجليزية، تمشي تقرأ اللغة الإنجليزية تستحقها، سيأتي يوم تستحقها، تخدم بها تعمل بها. ننصحك صاحبي برشا حاجات. علاه تتبلوك ايش؟ أكرم هاو bloque، أكرم هاو bloque، السلام عليكم، انت خسرت، فهمتني؟ ننصحك تقرا اللغة، ننصحك تعمل permis. شوف انا بلا permis، الكرهبه موجودة وال permis ما فماش. ها من بعد هابط نوريكم، بعد نعيط طفل صاحبي يهبط معايا للقهوة، ايش يسوق بيا هو، فهمتني؟ يعني مزمره ما تجيش واحد عنده كرهبه وما عندوش permis. Bon انا نبيع ونشري، انا راني مشكلتي مش حابين يفهموا، بديتها بموتور راني نبيع ونشري، نبيع نشري موتور ب 5 ملايين نبيعه 6. انت و30 ما بعتهاش، كرهبتي جديدة، فاهمني؟ نعيط الواحد يسوق بي، ها كل مرة نهبط معايا فان نهزه في الكهرباء نمشوا لسيدي بوسعيد نسرحوا عادي. يا ابني انسان عنده كهرباء وما يسوقش، فضيحة ما تجيش، عيب حتى علي انا عيب. راني توش ندخل ميدان نحب نتعلم السياقه، انا عندي permis راني سرحت، نهز 5 كعبات فاناتي راني سرحنا زك عبله سيدي بوسعيد المرسى، نمشوا للبحر نتشمسوا نشموا شوية هواء، من بعد شقال فط نمشوا ناكلوا فيها، حاجة باهيه صاحبي. مش واحد يجي يعيط لصاحبه يسوق به، فهمتني؟ حاجة ننصحك بال permis وعندك اللغة، اللغة الانجليزية اسمع الكلام، اللغة الانجليزية اقراها، ما تدريش على الدنيا ربي يرزقك بمراه، تدخل على الانترنت تبربش تلقى روحك عندك امراة تجي كنت في هم تصبح في هم، فهمتني صاحبي؟ انصح باش ننصحك تلعب sport، بدنك مزيان، اي مراة تعشق فيك، اي قوريت تشيخ عليك، تلبس لبسه تواتيك، هاوش نلبس لكم posé. باش نلبس لكم costume، اول مرة نلبس لكم costume posé. وشوف الوهره نتاع حمدي العوق دروك صحيبي، اي لبسه نلبسها تواتيني، حتى المراة تعشق فيك، بدنك جميل محليه، بدنك تلبس عليه لبسه. ننصحك تلعب، ما ننصحكش بالشراب. اللي ينصحك بالشراب والفساد واللي يقول مثلا انا نحكي هكا ننقد في العباد اللي تشرب واللي يسبني، هذاك فاسد، هذاك فاسد، هذاك امه ما ربتوش، فاسد مسخ، هذاك يشجع فيكم بالفساد، سواء بنات ولا اولاد، فهمني؟ سواء بنات ولا اولاد. خلينا نجربوا نحلوا شوي فن، سواء بنات ولا اولاد، فهمني؟ سواء بنات ولا اولاد. العب sport برا ترينا صاحبي، تشوف محليها sport، سواء طفله ولا طفل، تبدا تخدم في ال poitrine، تبدا عامل جو. يعني كي نمشي للصاله نشيخ، نبدا نخدم في ال poitrine تاعك، نبدا نخدم في ال bras نشيخ صاحبي. بعد كي نلبس مريول كي نجي خارج تواتيني محلاني صاحبي، تبدا الكتاف واقفة تبارك الله. شوف يا رفيق. انتي حبي، انتي عمري وفي، انتي حبي، انتي روحي، بس انتي ردي عليا اروح لك يا يوسف. رد بالك صاحبي، رد بالك، امك ثم امك ثم امك. من التليفون شي قصة عشان نطلعوا شابل على التليفون. امك ثم امك ثم امك، قبل ما تخرج صاحبي، قبل ما تخرج. ماشي تقابل صاحبتك. امي مستحقه حاجة؟ oui ولدي مستحقه شنيا؟ اقضي لامك، اقضي حاجتك واخرج. امك ثم امك. باش نعمل لك live على الام نهار، نعلمكم درس باش نعمل لكم live على الام، live على الام صاحبي. امك ثم امك ثم امك، ورد بالك، الجنة تحت اقدام الامهات، الجنة تحت الاقدام الامة. رد بالك تغشش امك، رد بالك تبكي امك، رد بالك صاحبي تتحل في وجهها كان بامك، رد بالك صاحبي. الدنيا ذي الله يرحمه اللي عنده بوه مات، اللي عنده امه راهو اليتيم لام مش البوه. فرح امك، اخدم، اتعب، اعمل لامك عمره، بول عليها، خدمت، اتعبت، نهز الحجر، نكسر الحجر، نلم 7 ملايين، نطلع لامي passeport، نبعثها عمره، نبعثها عمره، نعمل حاجة شر. امك جابتها في كرشك، عارف معناتها المراة كي تولد هاك الاحاسيس صاحبي وكل وجاع في كرشها. اي صاحبي، الله يرحم كل ام، الله يرحم كل ام. انا بابا ميت وما شفتوش، هذيك اللي بقت لي عقده هنا. انا بابا مات وقتها ما عنديش اوراق قبل في فرنسا، مات دفنوه وما شفتوش. قال لهم نحب نشوف حمدي، الله غالب وقتها ما عنديش اوراق، الله يرحمه مات. واللي عنده امه ماتت الله يرحمها وربي يفضلكم امه. رد بالك صاحبي، اخدم، اتعب قبل ما تشري دار، قبل ما تشري دار. انا مرتي وانا فرعون، شناهي مرتي؟ نحب فيلا، نحب ذهب؟ ليه صاحبي؟ امك قبل امي، بري طلعي passeport ك. قديش العمرة؟ والله ما نعرفش انا العمرة بقديش في تونس. انا هاني في مخي شنو نعمل لامي عمره ان شاء الله، ما نحبش نحكي، ما خليها بالكتبه، فهمني صاحبي؟ اعمل لامك عمره. قديش العمرة؟ 6 ملايين، 5 ملايين، 3 ملايين. اعمل لامك عمره، رضي امك تمشي بيت مكة صاحبي، يكم خير من الدار، والله خير من الدار. تبعت امك البيت مكة عبارة عمل الدار 4 ملايين، 4 ملايين تنجم تخدمهم صاحبي، 4 ملايين تدبرهم، تدبرهم صاحبي. عليه صاحبي، عليه صاحبي، هاك تشوف صاحبي. انا بابا كي مات ما شفتوش الله يرحمه، مشيت فين تحت التراب، مشيت نمشي القبر ونزول ونصدق عليه صاحبي. كان عملت البابا عمره وقت راهو مات فرحان صاحبي. اللي عنده امه مادام امك حيه يلا صاحبي، مادام امك حيه استغل صاحبي. بالرسمي راني نحكي معاك، راكش تمشي للغربه برضايه امك، اش تعمل اوراق برضايه امك، اللي راضي والديه ربي يحلها في وجهه. برا اعمل لامك عمره قبل ما تبني دار تخمم في مرتك ولا صاحبتك، اعمل عمره لامك. يعني كي نبعث امي البيت مكة ينعم بو العرس، ما عينيش نعرس، لا عيني بدار لا بفلوس. اللي نبعث امي مكة وان شاء الله للناس الكل ربي يسهل لكم الناس الكل، خير من الدنيا وما فيها صح، ولا بقى سوى امك ولا سوى ابوك، نعم بو الدنيا صح، نعم بوها الدنيا. اما خيرهم يجي في مكة تهز يديه تقول ربي يرضي لي ولدي، ربي سبحانه يقول لك اخزر. شوف ربي سبحانه ما حبش يعرس، ما حبش يعرس، ما حبش يبني دار، اما بعث امه عمره، بعث امه للعمرة. شي يجازيك ربي سبحانه، اقسم بالله ما يجازيك بمراه اللي عمرك ما شفتها في حياتك. امك ثم امك ثم امك. احلى خلود ينعم بوزينك، I love you خلود، فهمتني صاحبي؟ I love you خلود، فهمتني صاحبي؟ لازمك تعيش صاحبي بالحق، والله بالحق صاحبي. هذا انا نقول، انا نشوف برشا عباد، قاعد نشوف في برشا عباد يسبوا فماتهم، برشا عباد يضربوا فماتهم، برشا عباد يفكوا ذهب اماتهم. حرام يا صاحبي. نبقى به واحد يخرج من الدار، امي نعم كذا كذا، يبدا يكسر، يا امي اعطيني نمشي نسكر، يا امي اعطيني نعمل، يا امي اعطيني نمشي نسكر، يا امي اعطيني نعمل. لا يا صاحبي. هذا مثلا، شوف هذا مثلا يخدم على روحه، شوف شوف برويت يخدم على روحه، هذاك مثلا تو يخدم على روحه. علاش يخدم على روحه؟ باش ما يمدش يديه، باش ما يمدش يديه، يخدم على روحه باش يعطي لامه. فهمتني؟ يخدم على روحه بلاش يعطي يديه. هذوما العباد اللي قاعدة تسب تو، هذوما العباد اللي نحكي لكم عليهم، اللي يضربوا فماتهم، العباد اللي يفكوا فلوس لماتهم باش يمشي يسكر، يقول لك من بعد راني راجل، انا ولد عنجيه، انا ولد فلان، راني راجل. فهمتني؟ شوف يعني الدنيا كيفاه صاحبي، فهمت صاحبي؟ ربي يعاونه، ربي يعاونه، ربي يزيده. وريتكم يعني مثل هذاك مسكين زوالي يخدم باش يسقط فلوس يوكل امه، باش يشق فطري. طيب ما كلت شقال فطر ولا حاجة. قبل ما تشق انت فترك وحاجه اخرى زيد لازم نحكوا فيها هذا. واحلى dédicace ريم البنه، وزيد احلى dédicace ريم البنه. ريم البنه يا سعيد ما نجمش، التليفون طايح charge ما حبش. احسن dédicace بالطبيعة صايم على فاتر. احسن dédicace ريم البنه. عليه ريم البنه عملت جمعية خيرية نتاع رمضان، نتاع رمضان، وتلم في الفلوس باش العباد تشري العباد الماكلة. توا فترة 50 عيله، تعلم ريم البنه دي فترة 50 عيله، فترتهم فترة 50 عيله، وقاعدة مازالت تفطر. هاي مشيت لسيدي بوزيد، هاي واحد هذيك كيفاش ما تحبش ربي يجازاها. شوف يعني الطفلة تلم وتعمل في الخير، قاعدة تمشي لجبولات، قاعدة تمشي لبلايص باش صاحبي هذه فرصتك تو، اللي عنده فلوس اعمل الخير تو. انا يعني ما نجمش نقول لك شو عملتش ما عملتش، يعني بعد كان نحكي شو عملت يتيح كل شيء، وانتم تعرفوا حمدي العقبي من غير ما نحكي. انا يعني ما نجمش نحكي، اما انا قبل كل شيء قبل ما نخمم في روحي ديما نخمم في الزوالي، تعرفوها كلمتي ديما نقولها، فهمتني صاحبي؟ اللي عنده فلوس برا، جارك مسكين زوالي، اجا امي اخي جاري والله على قدهم نمشي لهم، حاجة اش تحبي يا اختي؟ والله يا حد يا بنتي اش تحبي؟ خويا ززار سلام على كيلو الحم، 2 كيلو، كل كيلو حطه وحده، هذه لامي هذه للجار. شو محلاها والله العظيم. هذه فرصتك، هذه فرصتكم، فرصتكم تو. اللي يحب يعمل خير اخزر لجارك، والله العظيم ربي ما يحاسبكم عليها، والله العظيم لا ربي ما يحاسبكم عليها، ربي ما يحاسبكم عليها والله. انت تاكل وجارك ما ياكلش. كان تعرف شكون في حومتك زواولة عانوا، عانوا حتى بصحفة شربة normal، كيلو تفاح صحفة شربة. وكان تحبوا ننظموا مع بعضنا كلموني في ال privé، كان تحبوا مثلا، كان تحبوا ننظموا مع بعضنا وعليكم امان الله، نشوفوا مثلا حاجة خيرية نعاونوا العباد، مرحبا انا مستعد، مستعد، فهمني؟ كان تحبوا ننظموا حكاية مع بعضنا هاني موجود، انا مستعد، انا مستعد نعاون. انا ما نقولكش ليه، انا القمه نتاع المعاونه، انا نشيخ كي نعاون نشيخ، نرقد مرتاح. كي نخرج مثلا 300,000 400 كي نخرج هكا كي نرقد مرتاح نشيخ، بول عليه. انا ما ناكلش اما بول عليه، انا كي نخرج نشيخ نعمل 66 كيلو. انا كي يجيني واحد يقول لي يا العوق راه فما حاجات هكا وهكا نبدا شيخ، نبدا عامل bon كيف، على خاطر نلقاه في دنيتي، باش نلقاه في اخرتي من بعد، وربي يعطيك ال double. مثلا شنو نعطيكم، مثلا شنو نعطيكم فريضة، مثلا شنو نعطيكم حاجة ولا نفدلك عليكم لا شيء، ما نجمش نحكي شو عملت. عملت حاجة فيها خير، صدقوني عملت حاجة فيها خير باش تعطيكم عبره. عملت حاجة فيها خير ب100,000، ب100,000 جتني خدمة ب700 دينار، ب500 ولا 700. بعدها طلبني واحد على publicité. شوف ربي سبحانه، ربي سبحانه، خرجت 100، خرجت 100 ربحت 500. ريت محليها؟ افهم صاحبي، خرجت 100 ربحت 500. ما نجمش نحكي شنو تعمل لك. خرجت 100 جاتني خدمة ب500 والحمد والشكر. خذا اللي يخدم معايا اللي شات لي الواحد خذاه وانا خذيت. صاحبي تخرج 100 و500 تخلص، ما عطاكش ربي بالوقت شعطيك فيها خيرتك. رمضان هذا الحسنة ب1000، شيخ روحك. بالنسبة لينا العباد انتم اللي تتكلموا وتعملوا واحد، خمم في جارك قبل كل شيء صاحبي، فهمني؟ خرجت 100 ربحت 500. ليه يا سعيد مش ما نحبش نحكي، انا اعطيتهم عبره، ما قلتلكش عملت بها، انا قلت حكاية، قلت خرجت 100 ربحت 500. هذه علاش فضحت انا؟ شكون انا جبت امراة ولا جبت ش عملت ولا ما عملتش؟ قلت لك خرجت 100، خرجت 100 ربحت 500. انا قلت عملت حاجة، مش قلت انا شريت اللحم ولا شريت علوش ولا عملت، لا انا قلت لك خرجت 100 عبره للعباد، خرجت 100 ربحت 500. والعباد اللي تحكي برا اعمل كيفي ويجي اتكلم. العباد اللي الكعبات اللي قاعد نشوف فيها، فهمني، قبل ما تحكي على حمدي العوق اعمل ومن بعد يجي اتكلم. انا ما قلت شيء، انا قلت كلمة، انا ما قلتش عمل، قلت خرجت 100 ربحت 500، يعني ربي جازاني، ربحت منها جتني خدمة منها، ربحت 500 double. يعني انا شو قصدت، فهمتني؟ واخويا اش تحبوا على واش تحبوا على تنسنيس ولا الحكاية تحبوا تطلعوا يعني عبر في bloque، انت تحبوا تطلعوا يعني عبر غلط. اعمل برا، خمم في جارك. تفيس بيه انت الفلوس وانا في مرسيدس ولابس لي موجيله وتعمل لك ويتعدى جارك مش ماكل، ومن بعد تنشوف. باهي هاي بري، نعم بوزينكم وشاهية طيبة الناس الكل. بالطبيعة أنا تو خويا نمشي للباب جديد، نمشي لباب جديد نقضي شوية زلابية مخارق، فهمتني صاحبي؟ وأنا بعد يعني يا خويا كان فما موضوع سيقولوا كيما ريم البنة، اللي يحب يتصل زيد بريم البنة، OK، تعطيها فلوس ولا تمشي تعطيها ماكلة، فهمتني؟ وهي تسلم. déjà المرة اللي فات تبارك الله خرجت بقيمة 7 ملايين. فما برشا عباد عملوا الخير ووقفوا في الموضوع هذايا، وربي معاهم، ان شاء الله ربي يجازيهم. اللي يحب خويا على الموضوع هذا كريم البنا صاحبي، ها كريم البنا قاعد تكلمها ريم البنا وتتفاهم معها، تعطيها وهكا بالوراق، يعني بالطابعة بكل شيء وهكا. قاعدة مشيت المرة اللي فاتت سيدي بوزيد، فرقت في سيدي بوزيد وما نعرفش هي رجعت الايامات هذه وين ماشية، ممكن جندوبه ولا وين تمشي، فهمتني صاحبي؟ هكا قاعدة برا صاحبي، يعمل الخير قبل ما يفوت الفوت. رمضان رمضان.